السلام عليكم، مرحبا بكم. نستناو الإخوة الأفاضل يطلعوا في ال live باش نبداو هذا ال live خفيف إن شاء الله. راح نحاول من خلاله نجاوب على بعض الأسئلة ونوضحوا هذه الأمور. صفحة موحى فيزا دائما في الخدمة. السلام عليكم، السلام عليكم الأخوان أخواتي. ما نحسب شوف حتى واحد. وعليكم السلام. بزن أبو الغدة، مرحبا بك أخي. مرحبا بك بزن يزن أبو الفداء. أهلا وسهلا أخي. مرحبا بكم اخواتي اخواني، مرحبا بكم. تفضلوا، تقدروا تطرحوا لنا الاسئله تاعكم ونحاولوا نجاوبوا عليها. صحة معكم خويا، صحة. اهلا وسهلا مصطفى، السلام عليكم حبيبي. J'ai plusieurs refus, tu peux me proposer une solution؟ الله يكمل لك ما في قلبك ان شاء الله. والله اخ مصطفى ما فهمتش هو ال refus هذا اللي ديتو علاه، يعني واش تخدم ولا تقرا ما تقراش؟ يعطيني بعض معلوماتك. اقرا ما تقراش، تخدم ما تخدمش، عندك salaire مليح ما عندكش salaire مليح. اعطيني بعض ال détails هكا باش نعرف نجاوبك، واش باش نقترح عليك بعض الامور تقدر تعاونك. سؤال، انت سوري، انا باين على اسمك اخي يزن، واضح جدا انك سوري. السلام عليكم ادمين، السلام عليكم ايوب. ايوب مقيم بتركيا من 4 سنين، انا عسكري منشق. الله يبارك، عسكري منشق. تفضل اخي يزن، ماذا بك تعطينا السؤال تاعك مباشرة حتى نتمكن من الإجابة عليه. تفضلوا أخواتي فيما يخص مواضيع الهجرة اللي موضوعة في الصفحة والروابط اللي محطوطة في الصفحة، ونشكر الأدمين الزميل تاعي معايا في الصفحة، نشكره بزاف على المواضيع القيمة اللي يجيب فيها، مع أنه يخصها بعض الشروحات بعض التوضيحات اللي راح نحاول إن شاء الله باش راح نحطوا فيديوهات للشرح كيفية التسجيل في في هذه الروابط، يعني حتى يتمكن الناس من التسجيل فيها، وبهذا نكون يعني ادينا الواجب تاعنا وكملنا سما المزية اللي دارها صاحبي. يعني نشكره بزاف اللي يدير مجهود يعني في سبيل يعني توفير هذه الروابط، وان شاء الله راح نحاول يعني نشرحها بالتدقيق عن طريق وضع فيديوهات عن طريق قناة اليوتيوب، يعني قناة اليوتيوب الخاصة اللي راح ان شاء الله تكون خاصة بنا، خاصة بالصفحة ان شاء الله. دافيد سعيد ايت فيزا نتاع البوسنة ولا مونتونيغرو من تركيا، واش فيها وانا فيها حظ بزاف. والله يا اخي من تركيا ما على باليش، لكن المونتينيغرو اظنها افضل، المونتينيغرو هي الافضل. يعني روح لبيلاروسيا خير، الاخ دافيد الافضل بيلاروسيا، يعني مليحة، افضل لك تكون بيلاروسيا. بوسنة والاخرين معني معه. بدي قدم اللجوء لأي أخ يزن، تقدم لجوء لأي دولة، عندك غير كندا اللي تقدر تقدم لها اللجوء من خارج كندا، عندك غير كندا. أما الدول الأخرى ما تقدرش تقدم لها لجوء إلا إذا كنت ثم، يعني ممكن تحكم تحت تشريبي على أي دولة أوروبية. مثلا أنت حاب تروح الآن سلام خويا، أنا حركت فيزا وداروا لي cachet là-bas de فرنسا droit de Schengen, est-ce que je peux faire une autre demande avec mon passeport؟ إذا عندك 50 أخي، إذا فاتت 50 على النهار اللي حركت الفيزا تاعك تقدر حركت الفيزا، est-ce que حركت الفيزا ريحت ثما بعد عاود وليت، ولا حركت الفيزا juste 2 jours ولا 3 jours، ولا إذا كان حركت الفيزا كون ريحت ثما وحكموك عاود ورجعوك expulsé 5 سنين من بعد تقدر تعاود دير فيزا. إذا كان حركت الفيزا تاع 2 jours 3 jours 4 jours une semaine تقدر تعاود دير une demande normale أخي، كاين حتى مشكل. وشنو هو في الشك، ممكن ما يعطوكش لهذا السبب، ممكن يعطوك رفض لأنك ما احترمتش الموعد الرجوع تاعك. نبيل هاي هاي، سلام سلام، جيت، ايه جيت، ايه جيت. ألكسندر نبيل، المهم حبيت نقول ربي يخليك ويحفظك، شكرا أخي كيما راك تعاون في تمد واش عندك يا خويا. حنا نمد واش عندنا، ما حيش ندوها معانا للقبر، اللي عندنا نمدوها gratuit ثاني مجانية. كاين شي ناس ان شاء الله نكونوا عاوناهم بالنصائح تاعنا بالمعلومات اللي قدمناها لهم، وماذا بيا الناس اللي عاوناهم واللي استفادوا من الصفحة يعطونا، يبعثوا لنا des messages، يشكرونا، يقولوا لنا رانا استفدنا، ويعطونا التجربة تاعهم من خلال المعلومات اللي قدمناها، يعطونا واش كيف استفادوا من المعلومات تاعنا، est-ce que جربوها ما جربوهاش، ماذا بينا هكا على الاقل نكونوا نحسوا باللي صح رانا قدمنا خدمات للناس. يوسف عيساني، عندي رفض شحال من مرة مع العلم أني خدام وال salaire لاباس شوي، معليش. فرنسا 3 مرات، في كندا مرة، استراليا مرة. يا أخي استونيا، كندا 3 مرات. أخي هذا مشكل تاع الرفض، والله العظيم ماش نقول لك، ما تقدرش، ما نقدرش نقول لك ما دام عندك ال dossier تاعك مريقل عادي، ما عندك حتى مشكل وخدام و salaire لاباس بك، يعني ما واش نقول لك، ابقى غير حاول، ابقى غير ادفع. شنو هو؟ ما تدفعش، ما تخليهمش يحسوا انك حاب تروح على حاجه ولا. قال اخويا اصبر شويه، حتى 3 مرات اصبر، اصبر عام، عامين، عام ونص، يعني ما تخليهمش يحسوا بلي راك تطلب بزاف على اساس انك حاب تروح ولا حاب تدير فيزا بالسيف. هذه هي. هو كان عندك dossier تاعك مريقل عادي، قدموا، عاود دير demande. واش نقول لك، هذه هي، ان شاء الله فيها خير. ايوب ايوب، السلام عليكم ادمين، راني رايح عطلة الى مارسيليا، الله يبارك، 20 يوم. كش ما تعرف واحد يكرينا استوديو رخيص ولا تعطينا معلومة على كاش بلايص رخاص تمات نبات فيها؟ العلم أنا ذاهب بالسيارة مع صديق، وشكرا. مارسيليا، مارسيليا، والله العظيم كاين les auberges، كاين les hôtels، كاين بزاف اخي. خلاص اخ ايوب، من بعد راني نبعث لك في الخاص بعض المواقع يعني اللي تقدر تروح لهم في مارسيليا وين تقدر يعني تبات يعني وتكون شوية السعر رخيص. يعني نشوف لك كاين واحد résidence تسمى يعني شغل تكري appartement 20 يوم، تسقام لكم يعني بواحد 300 اورو هكاك، 350 اورو. فيها كلش، فيها parking، فيها l'adresse نتاعها exacte الله ما على بالي، mais نشوفها من بعد. مهم من بعد ان شاء الله راني نبعث لك، اتصل بيا في الخاص، ان شاء الله نعطيك شويه يعني واحد des résidences هكا يعني تقدر يعني تروح لهم انت وصاحبك، appartement يعني تكروها خير خير من تكرو اوتيل ولا اخر، appartement يجي مليح. هواري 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 هواري، بلاحة بلاحة، أنا بلاحة يا أخي. شكرا على المعلومات اللي راك تقدمها عندنا، مشكور يا خويا. العفو، الشكر ثاني صديقي اللي هو اللي يحط الروابط هذيك. أنا يعني نقوم بالإجابة على الرسائل الكثيرة يعني اللي توصلنا، و صديقي يعني يقوم بنشر الروابط، رغم أن هذا على بالي بلي ينشر روابط يعني بدون شروحات يعني مفصلة. وهذا قررت راني إن شاء الله راني ندير في يعني نحاول ندير قناة هكا ولا شروحات على اليوتيوب ونبارطاجيهم في la page هكا باش الناس تستفاد اكثر، ونزيد نوريو يعني نديرو امور واحده اخرى، يعني نوريو للناس كيفاش على الاقل تحكم rendez-vous، كيف ما تحكمش rendez-vous هكا، يعني باش كيفاش دير حجوزات على فندقية على بعض المواقع، يعني ما تطلبش بطاقة ائتمان. نحاولوا يعني ندير واحد الامور هكا يعني تكون في فائدة الناس وتخلي الناس تربح شوية دراهم، ما تمشي كل اي حاجة يخلص عليها. كاين حوايج يعني ما تستاهلش تخلص عليها والناس تبروفيتي. ميرسي، العفو. مصطفى مصطفى، او صاحبي يعني حاب يطلع معنا في ال live، مرحبا به الاخ بشير. bon انا تبعت la page تاعك بزاف plus ال site تاعك وديت بزاف معلومات من عندك. انا درحت شحال من خطرة dossier avec ودفعت فرنسا avec hébergement من عند la frangine. الله يخليك عند la frangine. دقيقة برك، ال site تاعك دفعت شحال من dossier فرنسا avec hébergement من عند la frangine. الله يخليك نحوس كاش solution باه نخرج من البلاد. شوف اخي، كاينه حاجه هاد la solution، يعني اذا كنت كدير dossier، ما نعرفش انا est-ce que انت حاب تخرج من البلاد، حاب تحرق، يعني حاب تريح في l'étranger. يعني كاين خيار دراسة، يعني الناس اللي عندها الباك ولا عندها مستوى تعليمي لاباس به تقدر يعني تروح تسجل في مدارس، في معاهد في خارج، وتحصل على القبول يعني بصفة عادية. يعني شنو هو؟ لازم تخلص شوية دراهم، يعني تخلص حقوق التسجيل وحقوق. يعني هذه من بين الحلول اللي نقترحوها عليكم، الدراسة. يعني الدراسة اللي عنده مستوى تعليمي لاباس به والآخر يقدر يدير طلب دراسة، يعني طلب فيزا دراسية لأي بلد في أوروبا. يعني كاين معاهد تستقبل، معاهد اللغات، خاصة معاهد اللغات في إسبانيا. يعني بالمناسبة يعني حاب يسجل يعني في معهد اللغات في إسبانيا لدراسة اللغة، على الأقل يقرأ 6 شهور فما فوق، يعني يقرأ 6 شهور فما فوق، يعني يمكن تسجلوه، ويعني تفضل يعني خلصوا يعني حقوق التسجيل اللي مكلفة يعني بين 2000 أورو 3000 أورو، يعني حوالي 2000 أورو 3000 أورو. بعد ما يسجل يعني يبعثوا له ال dossier، يبعثوا له الوثائق، يدفع فيزا دراسية، ومنها إن شاء الله يتحصل على الفيزا. يعني وإذا ما تحصلش على الفيزا راح يعوضوا لك المصاريف هذيك اللي دفعتها. يعني ما هذه من بين الحلول، يعني اللي يقرا، يعني اللي عنده مستوى يعني دراسي، licence، bac، الاخر، يعني حل ما كاش افضل منه، خير من اللي تروح حراق ولا تشري فيزا ب 5000 اورو ولا 6000 اورو كما يديروا، مانيش عارف انايا، يدفع 6000 اورو بعد شهر فيزا تاع الشهر وبعد يحرق ويبقى ثم حرق. يعني فيزا دراسية يعني سجلوه في معهد اللغات في اسبانيا، اي معهد، يسجل، يبعث له الوثائق، يحط الفيزا تاعو، يخلص bien sûr الحقوق التسجيل تاعو، بشرط ان التسجيل يكون للدراسة 6 أشهر فما فوق، يعني حتى يعني يعطوك فيزا طويلة المدى تاع عام. وان شاء الله كي تسجل، اذا يعطوك الفيزا يا اللهم بارك هاك رحت، اذا ما عطاوكش الفيزا يعوضوا لك المصاريف تاع التسجيل اللي سجلت بها، وينحوا حقوق التسجيل تاعهم واحد 300 اورو ولا 200 اورو، يعني ça dépend كل مدرسة وكل معهد شحال. يعني هذه من بين الحلول اللي نقترحها عليكم، يعني ما كانش حل يعني افضل من هذا. يعني منها تدي فيزا عام وتقدر يعني تقرا ثم، بعد ما تقرا يعني تكمل تتحصل على الاقامه يعني بصفه عاديه، خير من اللي تروح تطايش. صديقي، يا صديقي، صديقي تفضل معنا. أنا طلعت كصديقي. Bon، هذا حميد الصادق، سلام عليكم يا أخي، كي تكون عسكري متقاعد وتحرق الفيزا أكثر أشهر ويرجعوك، فيها عقوبات مثل سجن غير نافذ؟ هي واش بيه؟ يعني كي تكون، سلام، انت قلت لي كي تكون عسكري متقاعد وتحرق الفيزا أكثر من أشهر ويرجعوك فيها عقوبات مثل سجن غير نافذ. ما فهمتش يعني السؤال تاعك، وين راه السؤال تاعك هنا؟ أخ صادق، أخ حميد الصادق، وين راه السؤال تاعك؟ يعني ما فهمتش. أخ بشير، اللي طلعتك، ما نعرف أنا مشكل، وين راه المشكل؟ طلعتك على كل حال. السلام عليكم، ماذا عن فيزا إسبانيا؟ أخي، فيزا إسبانيا هي مثلها مثل فيزا فرنسا، مثلها مثل فيزا ألمانيا، مثل فيزا شنغن. ال dossier تاعها مثل نفس ال dossier تاع فرنسا، نفس ال dossier، نفس الوثائق، نفس كلش. المواعيد كيف كيف، مشكل تاع مواعيد تاع فيزا اسبانيا كيما المشكل تاع فيزا ولا اكثر صعوبة من فيزا تاع فرنسا. هذه هي. الأخ جون سميث، السلام عليكم. أزول أزول، سلام، أزول أزول في اللوان، واش راكم الشعب الجزائري؟ هذه تاع رشيد نكاز بين قوسين. خويا موحى، حاب نسقسيك، ما عنديش les fiches de paie. ملاح، قالوا لي اني قادر ندير prise en charge تاع mon père وندير procuration تاع دراهمو وندفع، واش زعما نروح؟ Oui، تقدر دير prise en charge تاع باباك، بصح يعني في راك خدام، اذا كان خدام، ما واش نقول لك، حاول حاول خلاص، هي تقدر ديرها، يعني تندار، يعني شغل باباك يستكلف. المصاريف تاعك اللي هي normal، يعني تندار. حاول بها، ما نقولكش يعني ما تصلحش، ما نقولكش يعني تصلح، انت حاول. هذا واش نقدر نقول اخي، حاول تندار عادي، ما يعني ما فيهاش مشكل ولا، تندار عادي، ممكن يعني يعطوك ممكن ما يعطوكش. هذه هي اخ سيدو. سلام، GNTS en tourisme، حبيت ندير نخدم في l'USA اخي. حبيت ندير نخدم، حبيت تروح تخدم في l'USA اخي، لازم لك عقد عمل. وعقد عمل اذا كان جيت مثلا تتقن الانجليزية والفرنسيه، اذا كنت تخدم في ال tourisme، ال tourisme يحتاج اللغات. اذا كانت يعني ت maîtriser bien اللغات، على الاقل اربع لغات، انجليزيه، فرنسيه، ايطالية، اسبانيا، يعني اذا تقنت هذه اللغات يعني في اربعة على الاقل ولا الالمانيه، ممكن يعني تبعث ال CV تاعك الكاش شركة من الشركات المتواجدة في امريكا يعني، وتقدر يعني تقدر تحصل على عقد عمل يكون شرعي وتدفع به الفيزا. يعني قبل ما تحصل على عقد العمل ثاني لازم يديروا معك interview عن طريق à distance، عن طريق السكايب ولا الاخر بالواتساب، يعني يديروا معك interview، واذا شافوك يعني لاباس بك يعني ممكن يقدموا لك عقد عمل. هذا ثاني شيء نفس كندا، تقدر تبعث لكندا يعني ممكن. اذا كان شنو هو الشرط تاعك انت؟ tourisme، على الاقل تتقن اربع لغات، خاصة السياحة. يعني اذا كنت تتقن اللغات تقدر، علاش لا. مجيد بانز، كنت partagé ت الهجرة لإنجلترا بالنقاط، هل ممكن توضيح أكثر؟ هذا الإشكال هذا اللي كنت نحكي عليه من قبل، هذا تاع صديق يعني ما شاء الله يعني ناشط مليح في الأمور هذه، يحوس على الروابط يحطهم، يعني شنو هو ما يشرحش يعني بالكيفية اللازمة. يعني قررت، يعني قلت لك يعني قررت، يعني والله عندي بزاف وانا نخدم عليها، يعني باش ندير قناة يوتيوب نشرح فيها يعني هذه النقاط وهذه الروابط، يعني كيفية التسجيل وكيفية يعني الدخول إليها والتسجيل فيها، ونزيد نوضحها مليح أكثر وأكثر، يعني نزيد نشرحها أكثر. يعني مازال ما طلعتش على الرابط، إن شاء الله نطلع الرابط غدوة، إن شاء الله نطلع الرابط، وراح يعني نحاول ندير شرح يعني كتابي، ولا نسيي ندير شرح يعني بفيديو خفيف برك. يعني على كل حال عندي les logiciels اللي باش ندير فيديو بهم، ندير فيديو يعني بسيط، يعني malgré ماهوش احترافي، لكن نحاول نشرح فيه ان شاء الله غدوة ان شاء الله نشوف ونشرح فيه بعض النقاط. الاخ ماجد ماشي مشكل. قادر بات كاش كاين منها اللي عمدو الفيزا كريمان يقدر يدخل 72 ساعة كريمان. كاين منها اللي عنده فيزا كريمان، كيف كريمان يقدر يدخل الانجليزي 72 ساعة كريمان؟ والله ما هذه ما عنديش معلومة، لكن أخي فيزا الانجليز يعني واقعيا يعني كريمان هذه ما فهمتهاش، كريمان المان ولا كريمان ما فهمتش. يعني واقعيا يعني logiquement باش تدخل اي بلاد انجليز ترى ولا الاخرى، اذا كان عندك فيزا ترانزيت عندك ال droit فيه 5 ايام، تدخل البلاد هذيك تريح فيها 5 ايام، فيزا ترانزيت تسمى، 5 ايام وتعاود تخرج، le temps اللي تريح تعاود تحكم طيارة واحدة اخرى. اذا كان ما عندكش فيزا ترانزيت تقدرش تدخل بلاد واحدة اخرى à part فيزا ترانزيت. اذا كان عندك فيزا تاع بلاد واحدة اخرى ويقول لك تدخل بها الانجليز، ما كاش منها، يعني مستحيل. اذا عندك فيزا ترانزيت العبور تقدر تدخل انجلترا تريح فيها 5 ايام وتعاود تخرج باش تروح البلاصة اللي راك حاب تروح لها. السلام عليكم حمزة، حمزة فردوس، السلام عليكم. واش هو الوقت اللي مليح باش دير طلب فيزا؟ اي وقت حبيت دير فيه اخي. اي وقت حبيت دير فيه، ما كان حتى وقت يعني معين ولا عليك يقول كاين وقت معين ولا ما كان حتى وقت معين. الفيزا ديرها في اي وقت اللي حبيت انت، يعطوك ولا ما يعطوكش هذيك حاجة واحدة اخرى. اما يقول لك كاين وقت لازم دير فيه ولا وقت ما لازمش دير فيه، هذه غير ما كاش منها، يعني نكذب عليك اللي يقولها لك. دافيد صاحبي، شحال لازم مستوى التعليم باه نسجل في معهد الانقلاب ثانية ثانوي؟ لازم والله العظيم لحد الآن مدرسة اللغات يعني علاش لحد الآن أنا عندي واحد المعاهد اللي عندهم مستوى جامعي فما فوق، يعني عندك الباك وطلع مستوى ثانية ثانوي، مازال يعني ما طحتش في هذا المعاهد اللي تقبل هذا النوع من التسجيلات. لكن فيه يعني معاهد ما تكون عندك سنة ثانية، سنة أولى ثانوي تقدر تسجل لغات. راح نحاول نحوس عليهم ونقول لك. هذه هي أخي، نحاول ندير بعض البحوث هكا على المعاهد هذه ونرجع لك بالخبر. الأخ دافيد مصطفى، مصطفى شكرا أخي، الله يجازيك، أنت إنسان متواضع، ربي يهنيك يا خويا. التواضع لله يرفعك كما قلت لك أنا، بارك الله فيك. نحاول نديرو اللي علينا ونجاوبوا يعني قدر المستطاع وبدون أي مقابل، رغم أنه يعني لا يعني ما عندناش يعني حاجة كبيرة بزاف يعني نقدموها، لكن نحاول نقدموا اللي نقدروا عليه، يعني اللي في المستطاع تاعنا. قادر كاين منها كي تكون عندك فيزا امريكا تقدر تدخل الانجليز 72 ساعة. هاني قلت لك اخي ما 72 ساعة بصح ما تخرجش من المطار. اذا كان عندك فيزا تاع مثلا تقدر تدخل 72 ساعة، مثلا عندك فيزا تاع الاخر، تاع فيزا ترانزيت، فيزا عبور، تقدر تدخل الانجليز، يعطوك فيزا كي دير l'escale، parce que عندك l'escale تاعك لازم دير l'escale بعد تعاود تروح يعني تقدر تدخل. اما اذا كان ما عندكش، عندك غير فيزا تاع تحواس ولا هذيك، ما يعني ما يخليكش تفوت من la douane لهيه، يخليك غير في la salle d'attente. هذيك فيزا تاع امريكا، كي تروح لامريكان تفوت على الانجليز، على فرنسا، على الالمان، وين تحب انت دير l'escale. لكن كي ديرو في الانجليز ما يخليكش تدخل داخل وتخرج ليه، لانه ما عندكش فيزا عبور. لازم تكون عندك فيزا عبور، صح. فيزا عبور فيها 5 ايام على الاقل، تقدر تدخل فيها 5 ايام باش تعبر البلاد الاخرى. اذا كان دخلت الانجليز تهبط في المطار بصح ما تخرجش من المطار ليه، لانه ما يخليكش تدخل من المطار ليه. هذه هي. الله اعلم، ونزيدو نسقسيو الاخ كادر، نزيدو نسقسيو مليح ونجاوبوك. انا المعلومات اللي عندي هذه هي: عندك فيزا عبور تفوت، ما عندكش فيزا عبور ما يعطيكش، ما يخليكش تفوت، يعني يخليك في البلاصة تما برك، في المطار لداخل، ما يخليكش تخرج لبرا. مصطفى، مصطفى بغيت نعطيك سؤال اخر. الناس راها تخاف باه تسجل في هذا المعهد خوفا يطولوا عليهم باه يرجعوا لهم دراهم في حالة الرفض، أو ممكن تعرف المدة باه تسجل في معهد اللغة؟ يعني طريقة التعويض يعني عندهم، يعني أخي قبل ما تبدأ، يعني قبل ما تسجل، قبل ما الأخر راح تستفسر. كاين اللي عنده 10 أيام، كاين اللي عنده مثلا كي يسجلك ويبعث لك الدراهم ويبعث لك l'invitation ويبعث لك اللي خلصت وسجل، انت راح تدفع الفيزا. يعني الوقت تاع تدفع الفيزا ويستقام لك شويه، يستقام لك واحد 15 jours ولا 20 jours تتوجد في ال dossier تاعك، لانه فيه شوية ال dossier تاع تسجل باش تدفع به الفيزا. واذا كان يطولوا، ما يطولوش عام عامين. Maximum شهر، 15 يوم، 10، 15 يوم للشهر. يعني عندك 15 يوم، 20 يوم باش يرجعوا لك دراهمك، يعني le temps اللي دراهمك يدخلوا عاودوا. واذا كان مثلا درت تحويل بنكي، virement bancaire، يطولوا، لان التحويل البنكي الدراهم يطولوا. هذه يعني معاك واحد شهرين هكاك باش يلحقوك الدراهم، صح. لكن اذا كان عندك بطاقة ائتمان تخلص بها، اذا كان عطاوك رفض، يعني كي تبعث لهم الورقة بلي عطاوك رفض من القنصلية والاخر، يرجعوا لك دراهمك في اقصى تقدير 10 ايام. 10 ايام يرجع لك دراهمك، ما يطولش عليك. 10 ايام يقول لك دراهمك راك تديهم. يعني هذه المعلومة على بالي. بصح اذا كان انت خلصت بالتحويل البنكي، التحويل البنكي هذه هي، يطولوا. التحويل البنكي يطول، يستقام لك على الاقل شهرين باش يرجعوا لك دراهمك. عذرا، معذرة، يعني معذرة، سامحوني برك. كيفاه فيزا ايرلندا؟ ما نخدمهاش يا اخي، انا ما نخدمش فيزات اخواتي، انا ما نخدمش الفيزات، ولا انا نقدم معلومات للناس باش نعاونوهم باش يتمكنوا، يعني من يعني ما يرتكبوش اخطاء باش يقدروا يتحصلوا على فيزا. يعني احنا نوريهم الطريقة الصحيحة باش تقدر تحصل على فيزا. فيزا ايرلندا اخي مثلها مثل جميع الفيزات، دير dossier، توجد dossier، تحكم rendez-vous، تدفع ال dossier تاعك وتستنى ويرجعوا لك. هذا ما كان اخ عماد. بصح باش نقول لك ندير فيزات، ما خدمش الفيزات. ممكن نوجد لك ال dossier ونقول لك واش فيه ال dossier، واش فيه واش ما فيهش من هذيك ممكن. بصح باش نقول لك نخدم لك فيزا، مانيش وكالة ولا عندي اعتماد ولا باش نكذب على خويا ونقول لك non. Non يا اخي، نوريك كيفاش دير، نعاونك، نسقسي لك، نحوس لك عادي. بصح باش نقول لك ندير لك وندير لك وندير لك، non اخي، ما نكذب على الناس. ما هذه يا اخويا، ما نكذب على الناس ما والو، نقول نكون صريح وربي يوفق كل واحد ان شاء الله. تحياتي من عندك من الشلف. تحياتنا اخ مراد، الناس الشلف سلمنا عليهم بزاف بزاف. سلام، انا مديرة تجارية، قدمت على اسبانيا و hébergement وعطوني refus، motif 8، merci. يعني الاخت ميمو ولا اخ مش عارف الميمو. المهم ميمو يعني مديرة تجارية، يعني لو كان قدمت طلب على اسبانيا، يعني ب réservation d'hôtel افضل. وثانيا ممكن كي عمرت l'hébergement، كي يعطوك hébergement وعمرت ال formulaire هذاك، ممكن غلطت كي عمرت. يعني est-ce que هل درت motif de voyage tourisme ولا visite familiale؟ يعني ماذا بيا تجاوبني ميمو، الاخ ميمو، هل كي درت hébergement درت motif visite familiale ولا tourisme، سياحة ولا زيارة عائلية؟ ماذا بيك تجاوبني على السؤال هذا. ايوب ايوب خويا موح، والله سمح لي، انا كي بديت نجاوب جاوب فيا على السؤال تاعي راح لي connexion. نبعث لك خويا ايوب، والله ما شفيتش برك، حتى انا ما شفيتش اصلا على واش جاوبتك. دوك نعاود نشوف ونبعث لك، ولا تقدر تعاود تفرج الفيديو. يعني راح نعاود نبارطاجيه في الصفحة وزيد. ماشي مشكل، كش ما خصك في ال privé عاود ابعث لي اخي، ماشي مشكل، نجاوبوك، ما عندنا حتى مشكل حنايا. مجيد بنز، شكرا على دعمك مجانا. سجلت من قليل في معهد ABC انجلترا للغات، لكن شرط عليا اني نكونتاكتي شخص هنا في الجزائر، قالوا لي بلي يخدموا معاه. وهو اللي يكفل التسجيل. انا اظن ان هذا مكلف كثيرا. انجلترا اخي مكلفة كثيرا، ماشي مكلفة، مكلفة كثيرا. شخص الجزائري وقالوا لي معاه يكمل التسجيل، انا اظن ان هذا مكلف كثيرا. خلاص، تعامل مع زبائننا direct دون استغناء بوسيط. يعني مجد بنز، وين حبيت تسجل؟ يعني واش من بلاد برك؟ انجلترا والله كاين، نسيت برك البلاد اللي حاب تسجل ليها. اذا كان في انجلترا مكلفة، انجلترا مكلفة يعني بزاف، دراسة في اللغة تاعها مكلفة بزاف، يعني الانسان يقول الصح. ممكن وكاين كاين تقدر تتعامل معاه مباشرة، يعني اذا عندك يعني باش تخلص ولا اخر تقدر تتعامل مع، كاين بزاف معاهد تتعامل معاها مباشرة بدون حاجة الى وسيط. سلام سلام، استونيا راهم يمدو dossier touriste؟ كاش جديد على فيزا استونيا اخويا؟ فيزا استونيا راهي شنغن اخي، كيما هي كيما الاخرين، تدفعها في اسبانيا، تتبعها الله اعلم مع جماعة الاسبان. استونيا ديبوزيها في BLS في الاسبان عادي اخي، شنغن هي، ال dossier تاعها عادي كيما الاخرين، نفس ال dossier تقريبا تاع اسبانيا وفرنسا واوروبا كامل، يعني يمدو عادي، يمدو وما يمدوش، يعني ça dépend، تو زهرك. محمد امين انجليل، انا مدرب كرة قدم، هل تستطيع الدراسة في اوروبا وهل لديك معلومات؟ نعم اخي، اذا كان عندك مدرب يعني لما تكون قريت في الجامعة تقدر تقرا، يعني تقدر تقرا يعني في الجامعة، او انك تقدر تقرا formation تاع مدربين اللي يديروها كامل بصفتك رياضي، يعني تقدر يعني تحصل على فيزا رياضة يعني من اجل كيما نقولوا formation ولا ممكن يعني اخي، ماشي مشكل. عندي معلومات بصح ماشي كثيرة كثيرة، لكن تقدر. الحاجة اللي نعرفها انك تقدر تقرا في اوروبا بصفتك مدرب كرة قدم، اذا كنت قريت في الجامعة يعني تقدر تواصل الدراسة تاعك، وما اكثر يعني الدراسة في الرياضة في اوروبا اللي هي الان كما نقول حنايا حاجة مطلوبة كثير. كما انك يعني تقدر تقرا في formation، تقدر دير formation من خلال النادي تاعك، يعني من خلال النادي تاعك تقدر يبعثوك formation وعادي يعني. خويا، كي بعثولي invitation من اوكرانيا كنت بونكاو نديره في ال dossier معاها ولا لا؟ Compte bancaire ديرو في ال dossier ولا لا؟ يبعثولك invitation من اوكرانيا، invitation تاع واش؟ تاع الدراسة ولا تاع تحواس ولا تاع واش؟ على كل حال compte bancaire فيها اوكرانيا، فيها اوكرانيا. لازم لك واحد يبعث لك hébergement ويضمن فيك باش تدخل، sinon تلحق المطار ما يخليكش تفوت. هذه هي اوكرانيا على حسب معلوماتي، يبعثوك invitation، بهذيك l'invitation لازم هذاك اللي يبعث لك invitation نهار تروح تلقاه ثما، ولازم compte bancaire، الدراهم لازم كيما نقولوا حنا الموارد المالية تاعك لازم تبينها. ميزا ميستمورث هذا ميستمورث، فيزا كندا للزوجين، تسجيل وحدي دراسة ومن بعدين زوجي يطلب فيزا عمل. فيزا دراسة للمتزوجين كندا، واحد فيكم اللي عنده دبلوم مليح ولا واحد فيكم يسجل في معهد دراسة، يروح يقرا ويدي معاه العائلة تاعو، من حقه يعني، والزوج تاعو، الزوج الآخر يتحصل على تسريح بالعمل ويقدر يخدم عادي، هو الزوجة تاعو ولا الزوج تاعها يقرا و même temps يخدم يعني ساعات عمل يعني قليلة، وهكا يعني يتعاونوا في زوج، منها دراسة ومنها يقراو، منها يخدموا، وبعدين يعني يديو الإقامة عادي. شنو هو؟ مكلفة شوية، لازمك شوية صوارد، هذا ما كاينكش. ما عندك ذهب ولا حاجة، بيع كلش وروح. ميستمر تبعث كلش، بيع كلش وروح، تقدر يعني عادي. براء optimiste، ان شاء الله optimiste. بشرى ابراهيمي، ان شاء الله مرحبا. قادر فيزا استراليا، طريقة فيزا استراليا ام داروا بكري، كنا نروحوا لمصر ولا مش عارف وين، دبي، امارات ولا دبي باش تحط، ابو ظبي وقيل. دركا كاين في الجزائر، يعني عن طريق واحد تحكم rendez-vous في واحد ال centre واقيل VFS je pense، VFS. ال dossier تاعك توجدو، تروح تدفعو تما وتستنى. هذه هي الاخ قادر. السلام عليكم زارا، كاش عفسة على فيزا اسبانيا؟ اخويا راح تقرا، كاين تحب تقرا، تحب تخلق سجل تجاري، يعني تحل سجل تجاري باش تروح تخدم تما، تحل حانوت ولا تحل متجر ولا تحل قهوة ولا تحل restaurant. تو دراهمك، كي تعود عندك الدراهم يكون حلول اخي، يكون حلول. اسبانيا هذه هي. طيب شريف اخويا، فيزا كندا للخدمة اذا ممكن. يا اخي ما فهمتش، est-ce que انت تحوس ندير لك انا فيزا كندا باه تخدم ولا ندير لك contrat travail ولا؟ ما فهمتش. فهمني السؤال تاعك برك. طيب شريف من فضلك. عندي السلام عليكم، كاش عفسة؟ عندي بطاقة حرفي وعندي تأمين وضرائب. إذا حط أخي فيزا تحواس بصفتك حرفي، كيما يسموها عامل حر libéral، كيما هنايا عامل حر. وشوف ال dossier اللي يعطوه لك، يعني تشوف في ال site تلقى ال dossier اللي يعطوه لك، واش لازم تديرهم، وتكل على ربي. مادام عندك كلش، عندك ضرائب وعندك، حاب ندفع اسبانيا، هذيك يا اخي اسبانيا هذه. عمر ال formulaire، دير ال dossier تاعك، وجدو، يعطوك ال dossier اللي تجيبو، واش ما تجيب واش ما تجيبش. دير ال dossier تاعك وتكل على ربي يا اخي، وان شاء الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. امين. لا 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 لا، لا سلامتك خويا، هذه غيبة. الله لا يغيبك خويا، شوية انشغالات، شوية يعني أمور عائلية وأمور يعني دنيوية، الله غالب. وانا نديرو في مجهودنا بين الحياة العائلية والحياة المهنية. با ياسين قاري، ياسين، ملف الهجرة إلى كندا وفرص العمل هناك. ملف الهجرة كي تسجل، يعني أخي كي تسجل في برامج الهجرة تاع كندا، هما يعني اللي كل خطرة يبعثوا لك الملف تاعك اللي لازم واش توجد واش ما توجدش. فرص العمل كثيرة جدا في كندا، معروفة، يعني هذه البلد يحتاج بزاف لليد العاملة نظرا لمساحته الكبيرة ونقص اليد العاملة فيه. إذا كان من المتقنين تاع اللغات وعندك مستوى دراسي لا بأس به، جامعي ولا تكوين مهني، بإذن الله راك في كندا إن شاء الله، وراك حنايا تضمن المستقبل تاعك ومستقبل أولادك. يعني كل حال ضامن ربي سبحانه. أيوب أيوب، قلت لك على كاريا في مرسيليا. ايه ايوب ايوب في مرسيليا ان شاء الله. خلاص تفكرتك، نتواصلوا في الخاص اخي ايوب، نتواصلوا في الخاص وان شاء الله نعطيك واحد la résidence تما قريبة يعني من la gare هذيك تاعهم، مليحة، يعني بلاصة نظيفة calme، وكان تقاري طوموبيل، مادامك رايح طوموبيل تقاري طوموبيل واللي فيها خير ان شاء الله. موظف حمزة بن سعيد، موظف وظيفة عمومية منذ 8 سنوات، حبيت نحط فيزا شنغن. يا خويا ماشي مشكل، حط حط يا اخي، ان شاء الله فيها خير، ربي يجيبها. ال dossier تاعك واش حاب تحط، تكل على ربي، ما تسمع حتى واحد يقول لك ما يمدوش ولا يمدو ولا. ستة اشخاص يعني تابعونا في هذا ال live، يعني ان شاء الله نكونوا. يعني كاين حاجة حبيت نتطرق ليها، يعني نتطرق ليها ان شاء الله، يعني ان شاء الله الناس كانت تكون تسمعني و يعني ما تتبعش، يعني برك ما تتبعش، يعني كيما نقولوا حنا les sentiments تاعها. كاين ناس حابة تخرج يعني بأي طريقة، وتلقاها يعني تتبع في واحد الصفحات تاع هذوك الصفحات تاع عقد عمل، حقق هدفك لوصول أوروبا بتوفير عقد عمل. يعني يكتب لك نوفر لك عقد عمل ب5000 أورو ولا ب3000 أورو، ولازم تخلصني في النص. ومن بعد يقول لك مصنع في هولندا يطلب، يحتاج إلى عمال، مصنع في شركة أمن في بلجيكا تبحث عن عمال، عقد عمل بالسومة كذا وكذا، ويقول لك نجيب لك contrat travail تخدم. يعني اخواتي ردوا بالكم من الصفحات هذه، وردوا بالكم من الناس هذو اللي يقول لك نجيب لك عقد عمل من بلجيكا، من فرنسا، من الالمان، من الاخر. رد بالك، رد بالك، كامل des arnaqueurs، كامل سراقة، كامل كذابين وخداعين. يعني كيفاش دولة في أوروبا، هولندا ولا إسبانيا ولا سويسرا ولا ألمانيا ولا، تحوس على خدامة من خارج الاتحاد الأوروبي، وتجي عندك نتايا هكا برك ما على بالوش كاع بيك، ويعطيك عقد عمل، نقول لك روح تخدم عندي، يعني هكا بطريقة بالسهولة هذه وتخلصوا دراهم. أخي ردوا بالكم، يعني ممكن واحد يوفر لك عقد عمل، لكن ليش أصلا عقد العمل باش توفروا الواحد خارج الاتحاد الأوروبي ولا حاجة ما عندوش الحق في أكثر من عقدين عمل في العام، ثم يعني عنده مدة زمنية لازم يحترمها، ماشي يعني يخرج 20 عقد عمل في عام ولا 30 عقد عمل في العام، فهمتوا؟ يعني ردوا بالكم الصفحات هذه تاع اللي تبيع الأوهام يعني للناس. وكاين بزاف اللي يبعثوا لي في الصفحة يقول لك هل تتوفرون على عقود عمل؟ يا أخي ما نتوفرش على عقود عمل، وإن شاء الله إذا توفرت على عقود عمل ما شكيتش على كل حال، إذا كان parce que لأنها كما نقولوا حنايا حاجة مستحيلة، يعني حاجة مستحيلة أنك توفر عقد عمل لدولة أجنبية من خارج يعني الفضاء هذاك الأوروبي، ولا تجيب واحد من بلد، من بلاصة واحدة أخرى كامل، قارة واحدة أخرى، تجيب له عقد عمل تاع نقول لك تاع 5 سنوات، تأمين صحي زائد مسكن زائد مشروب. يعني الأوروبيين في حد ذاتهم ما لقاوش عقد عمل يوفر لهم دار وسكنة وماكلة، يعني هما أوروبيين في حد ذاتهم ما لقاوهاش، فما بالك تلقاها أنت هكا برك بالسهولة هذه. mais يقول لك تقول له واش محتاج الشروط، يقول لك لا لا ما حتى شرط. يعني مثلا تروح لإسبانيا ولا يقول لك اللغة، يقول لك لا لا اللغة ماشي مطلوبة، مستوى الدراسي ماشي مطلوب، هكا برك. يعني السيد يجيب لك عقد عمل تروح تخدم عنده. يعني c'est يعني ردوا بالكم اخواتي، ردوا بالكم، ردوا بالكم، الناس هذه تسرق في الدراهم، ما تخافش ربي، تاكل في الحرام عادي. هذه الناس ما تخافش ربي، ردوا بالكم نتوما. اخي ماذا بك يا اخي، معليش يا اخويا، لقيت العقد l'offre هذه، لقيت العرض هذا، بعث لي، يعني قول لي تاكد لي من العرض هذا، تاكد لك، نقول لك est-ce que صح ولا لا لا. وكاينه حاجة واحدة اخرى، باش تاكد من اي عقد عمل، من اي حاجة جاتك من بلد اجنبي حاب تاكد منها est-ce que حقيقية ولا مزوره، كاينه اخي، كاينه طريقه تبعث l'ambassade. يعني هذه في حاله ماذا طلب لك الدراهم، ابعث l'ambassade، l'ambassade هي اللي ت confirmer لك est-ce que صح كاينه منها ولا لا لا، est-ce que هذه الشركة كاينه منها ولا لا لا، est-ce que هذه الشركة مسجله عندهم ولا لا لا، لان عندهم كلش مسجل. هي تاكد لك est-ce que هذا السيد صح دار العرض عمل ولا لا لا. يعني ما نقولكمش يعني ماشي مستحيل انك تلقى عقد عمل خارج الجزائر لا في اوروبا، non، لازم تكون عندك مؤهلات. هما ما راحش demander كما نقولوا حنايا عمل بسيط، ما كاش منها، ما راحش ي demander لك عمل بسيط. راح يدوموندي، اذا كان يدوموندي عامل يعني ذو مؤهلات وكفاءات عالية، فهمت؟ يكون يتقن اللغات، يكون فهمت، ماشي يعني عامل بسيط هكا يقول لك يروح يجيبه من خارج الاتحاد، لا يزيد يخلص عليه، يزيد يوفر له مسكن ودار، يعني مش معقولة. كاين صح عقود موسمية تاع العقد موسمي في الصيف تاع ايطاليا هذيك، وهذيك تسجل على موقع الهجرة الايطالي direct، يعني موقع الهجرة وزارة الهجرة الايطالية، يعني هي اللي تكفل بالتسجيل مباشرة. تسجل، تجيب لك ذاك، جابت لك l'accord، تبعث لك ال dossier، تحط الفيزا، تروح تعاود تولي. هذيك عقود موسمية كاينة، بصح باش نقول لك عقد تاع 4 سنين، 5 سنين، 3 سنين، ولأي بلد حبيت نجيب لك العقد، يعني يعرفوا بلي يكذب عليك وما كاش منهم. هذا يعني واحد التوضيح برك، كاين واحد التوضيح. كاين الناس اللي بزاف صارت لهم خدعوهم، وربي وكيلهم اللي خدعهم، يعني كل حال ربي وكيلو، parce que دراهم الحرام، يعني ما الانسان بالك تعب على دراهم هذوك، تجي انت يعني تسرقهم هكاك برك. ربي يهديه ان شاء الله وربي وكيله ان شاء الله. الله يحفظك اخي، ربي يعينك حبيبي، ربي يعينك اخويا احمد، اخويا حمزة الامين العلالي. خويا موحى، شحال minimum تاع دراهم اللي يطلبوها تاع فيزا عمل كندا؟ خويا ما يطلبولكش دراهم كي تعود، مش عارف اذا كانت تهضر على ال consulat ولا تهضر لي على كي تروح تخدم عقد عمل. اخي كي كندا، شوف، كي تبعث لكندا عقد عمل يرجع لك السيد مول الشركه، يرجع لك، ما يخلص عليك والو، ما يطلب عليك تخلص والو، كلشي يخلصه لك هو. هذا البي كلشي يخلصه لك هو، يبعث لك كلشي هو باطل. انت تفوت هنا برك واحد la visite médicale وواحد ال dossier ديرو هنايا، هذا ما كان، ما يطلب عليك لا دراهم لا والو، parce que راح تخدم. اما الدراهم اللي تخلصوا في ال consulat، والله ما على بالي شحال السومه تاعهم، 15% ولا 2 ملايين ولا 3 ملايين، ما على باليش. لكن كي تلقى عمل في كندا ويبعث لك السيد ويقول لك voilà، يدير معك interview، يشوف كذا كان مؤهل ماشي مؤهل، عندك واش هو يحوس هو، ذاك واش هو يحوس، هو اللي يبعث لك كلش، هو اللي يتكفل بكلش، المصاريف كامل يتكفلها هو، ويعطيك يعني الوثائق، يعني يبعثها لك هو، وكلش هو اللي يديرو. انت تخلص غير هنا واحد الامور، visite médicale هذيك بلي ما بيك والو، لاباس بيك، ما عندكش ثاني مرض يعني معدي، هذا ما كان. اما الدراهم اللي تخلصوا في ال consulat، والله ما على بالي، ما نكذبش عليك يعني الاخي. واللي يقول لك خويا امين، اللي نقول لك نبعث لك contrat تخلصني دراهم وكذا وكذا باش تخدم، اعرفوا بلي يكذب، راح يسرق لك دراهمك برك، فهمت؟ راح يسرق لك دراهمك، لان هذه الامور تاع هذا surtout كندا اخي باطل، يبعث لك عقد عمل باطل، يوفر لك، يخرج لك تصريح بالعمل باطل، يخرج لك تصريح بالدخول لكندا باطل، هو اللي يخلص، هو اللي يتكلف، هو اللي يتكفل. هذه هي. نروح لأخينا الياس، الياس mais خويا 1% يقبلوا بنادم خويا في ال travail ديال كندا. اخي اذا كان عندك مؤهلات في كندا، انا من المغرب اخويا. ايه الياس، اذا كان عندك مؤهلات، يعني مؤهلات صح، مؤهلات خدام يعني بصفتك، يعني هما واش راهم يحوسوا، لأن كندا عندهم يد عاملة ناقصة، donc يحوسوا الخارج، ممكن تبعث لهم يقبلوك إذا كان عندك مؤهلات صح، يعني قادر على شقاك كما نقولوا حنايا بالجزائرية، قادر على شقاك. أخي normal يقبلك عادي، ما حتى مشكل. أنا من المغرب، بغيت نمشي لأوروبا، مازال طالب عندي الإنجليزية، شناقي الدولة اللي سهلة؟ إذا كانت تتقن الإنجليزية أخي، راح تقرأ في عندك النمسا وعندك هولندا وعندك ألمانيا. ألمانيا تطلب لك 8000 أورو في compte bloqué، شوية صعيبة. النمسا لاباس، النمسا يعني رغم شوية إنجليزية، إذا كان عندك الإنجليزية تروح النمسا يا أخي عادي، تقرأ عادي، شوية دراهم واحد 5000 أورو هكاك، ماشي شوية بزاف دراهم، 5000 أورو. انتم عندكم عادي puisque الدرهم تاعكم يعني واش طايح بزاف. 5000 اورو، 6000 اورو تقدر تسجل في معهد، تقرا في الدراسة في النمسا. النمسا مليحة في الفيزا. خويا كاين عفسة تخرج بها للطاليان؟ كاين عفسة تاع اسمه هذاك العمل الموسمي، هذاك لازم تسجل في وزارة العمل والهجرة تاع ايطاليا وتستنى. وهي شحال حوست على ton فيسبوك، الحمد لله لقيته. مرحبا بك، مرحبا بك أمينة أمونة، مرحبا بك. هاك لقيتيه مالا. هذا فارس هذا. شنو رايك في بريطانيا يا خويا؟ راني دايرها في بالي يا خويا. بريطانيا مليحة، مكلفة بصح مليحة، انجليزية تقدر تسلك. هما الطلب تاعهم الاول يعني اللغة، اذا كانت تقول الانجليزية تقدر تروح اخي، ماشي مش اخي. شوف انت، باش نعطيها لك، كي تحب تروح للدراسة انت ودراهمك تروح. ما صحتكش في انجلترا، صحتك في النمسا، في المانيا، انت ودراهمك تروح. هو ثاني مستوى اللغوي تاعك في الانجليزية، اذا كان تعرف تتقن الانجليزية تروح عادي و normal، انت ودراهمك. امير اجدي كيفاه تاع ايطاليا هذه خويا نسجل فيها؟ اخي ايطاليا هذه عقد موسمي يديروه généralement في الصيف، الله اعلم في الصيف ولا في وقت اللي ينحيو فيه العنب هذاك، هما يغرسوا في وقت الصيف، كي يحبوا ينحيو ويحبوا الناس يجيبوهم ينحوا لهم يخدموهم في المزارع تاعهم. هذا موقع الهجرة الإيطالي، هذا كان واحد موقع هجرة تاع إيطاليا، يعني الدولة الإيطالية اللي دارته وزارة الهجرة تاعهم ووزارة العمل والهجرة تاعهم. تسجل يعني تسجل تطوع، تروح تخدم 6 شهور عندهم، أكثر الأخرى عندهم 6 شهور، تخدم عندهم 6 شهور، تسجل وهم يخيروا، يشوفوا يخيروا. كل بلاد عندهم عدد معين يهزوهم لها، مثلا الجزائر، المروك، ليبيا، تونس، عندهم عدد معين يهزوه. تسجل عادي وتستنى، اذا قبلوك يرجعوا لك، يبعثوك invitation ويديروا لك عقد عمل وكلش يعطوه لك. بهذاك العقد عمل تخرجوا ويبعثوا لك كلش، هما تروح تحط الفيزا عادي 6 شهور، تروح لها تخدم، تخلص 6 شهور تاعك، يعاودوا يرجعوك. تقدر تحرق، بصح كي تحرق اعرف بلي راح تفقد الحقوق تاعك ثم، parce que هما جابوك باش تخدم، ومن بعد تقول لهم زعما يعني باش تروح تحرق، يعني شوية صعيبه. وشنو هو اذا كان قادر تحرق وتريح ثم ولا تبدل البلاد ولا، هذيك حاجة واحدة اخرى. اما هذه تاع تماركي عادي، كاين site في وزارة الهجرة تاعهم، تروح تسجل في كيف يفتحوا موسم الهجرة هذا، كيف يفتحوه chaque année يحلوه، généralement في الصيف، يبدا من مارس، الله اعلم، يبدا من مارس. تسجل، كي تسجل تستنى يرجعوا لك. كي يرجعوا لك اذا قبلوك يعطوك كلش، يبعثوا كلش في الايميل تاعك، تروح تهزو تمبريميه وتروح تدفع به الفيزا، يعطوك الفيزا ان شاء الله. مضمونة الفيزا تقريبا، مضمونة، نقدر نقول مضمونة. صافي اذا عندك سوابق عدلية ولا حاجة واحدة اخرى ديك باينة، اما اذا ما عندك والو normal تروح تخدم 6 شهور، تحب تولي ثاني تعاود تسجل عادي، تحب تحرق ثم تحرق، لكن كي تحرق هذيك هي تحمل المسؤولية تاعك، هذه هي. الياس النمسا طلبوا اللغة الألمانية؟ اللغة الألمانية، لكن عندهم اللغة الإنجليزية، تقدر تقرا باللغة الإنجليزية النمسا. واش كافية 5000 اورو؟ يعني حقوق التسجيل كما يقولوا حنا، اللي تسقام لك التسجيل. باش تروح تقرا. أخي لو أحصل على دعوة عمل في كندا يعطوني دعوة عمل، يعني شكون يعطيها لك؟ شكون يعطيها لك هذه دعوة عمل؟ إذا ماشي غير دعوة عمل كندا، كندا باش يعطيك عقد عمل لازم يزيد لك معاها تسريح بالعمل، ويزيد لك معاها تسريح الدخول إلى المقاطعة الكندية. لازم لك هذو زوج حوايج، وهذو زوج حوايج يخرجوا من وزارة الهجرة. إذا كان قدر يوفرهم لك هذا السيد هذا مضمونة الفيزا، تقريبا مضمونة. أما إذا ما قدرش، إذا بعث لك غير دعوة العمل هذيك ما عنده ما يدير بك، لأنه لازم لك تصريح بالدخول وعندك لازم تصريح بالعمل، هذا لازم يبعثهم لك مع الدعوة تاع العمل. راك عارفني، لازم لك هذه الأمور باش تقدر تحط الفيزا لكندا. سيف أنا كاين حاجة أسرع، مثلا نسجل في معهد ولا دعوة من معرض دائما الطليان. معهد باش تقرا اللاني معاك، بصح باش تقول لي معرض عباك الدعوة تاع معرض هذه ماشي مضمونة صبر، لأنه بكل بساطة المعرض هذا إذا كنت homme d'affaires ولا باين معروف لما سما يعني حاجة تقدر تجيب un plus المعرض هذا، يعني يعطوك فيزا. اما اذا كانت simple عادي ما عندك حتى يعني نقولوا مثلا راك عادي، ما الدعوة هذه ما تجيب لك والو، ما عندها ما تجيب لك. الدراسة ممكن، دراسة راني معاك، حاجة واحدة أخرى ما شكيتش. أمير صديقي عنده شركة خاصة واش يبعث لي؟ قول له عنده شركة خاصة يقدر هو يقدر يبعث لك عقد عمل، لكن لازم يبعث لك معه تسريح بالعمل. يروح هو يبعث لك تسريح بالعمل ويبعث لك تسريح بالدخول إلى المقاطعة الكندية، فهمني؟ هذا السيد هذا صاحبك normal يدير لك عقد عمل، بصح لازم لك تسريح بالعمل والتسريح بالدخول للمقاطعة الكندية. هذا parce que تخلص عليهم دراهم، donc يديرهم لك هو ويبعثهم لك. إذا كان بعث لك هاد الثلاثة مبروك عليك الفيزا تاع 90%، نقولوا 90%، 95%، مبروك عليك الفيزا. لازمك هذه عقد العمل، تسريح بالعمل، تسريح بالدخول لمقاطعة كيباك. أظن على حسب الشوف عنده يخدم في كيباك، donc يبعث لك التسريح بالدخول إلى مقاطعة كيباك وتسريح بالعمل مخرج من وزارة الهجرة، وزارة العمل plutôt، ويفوت على وزارة الخارجية وزارة الهجرة يكاشفه لك. ثم يبان باللي عقد كي يفوت على وزارة العمل ويفوت على وزارة الهجرة حنا يصادق عليه، يكون عنده مصداقية أكثر. هني صديق بوينس، شكرا. واش يصبح نحرق الإنسان؟ صعيبة شوية الآن. إذا كنت تعرف ناس في ألمانيا يقدروا يعاونوك normal، بصح أنك تروح هكا وحدك تتعب شوية، تتعب تروح وحدك وتحرق الفيزا، تتعب باش تلقى الفيزا، تتعب باش تلقى فيزا. شحال خلص عليهم حبيبي؟ ماشي حاجة، واحد 150، 40 دولار، 60 دولار هكاك، ماهيش حاجة، ماهيش حاجة. شحال نخلص عليهم حبيبي ولا هو يخلص لي؟ يقدر يخلص لك هو، ما هو ما يخلص لك هو من هاه، parce que هو لازم يخلصهم ثم. donc انت تقدرش تحب تفاهم معاه يخلص لك هو، بعد ترجعهم له هذيك حاجة واحدة أخرى، بصح هو لازم يخلص هيه، ماشي انت. انت عندك ما تخلص، هذا هو اللي يخلص كل شيء. ومن بعد كي تروحوا تفاهموا، يعطيك الدراهم ولا تعطيه الدراهم، هذاك حاجتك بيناتكم، لكن هو اللي يخلص لك هو. شي نصيحة أخويا اللي معول يحرق الفيزا إلى أي دولة؟ خويا تكل على ربي، هذه أول حاجة، تكل على ربي. ثانيا ما تحب تحرق، أعرف البلاد اللي راح تحرق ليها، لازم تسقسي عليها مليح، لازم تسقسي عليها مليح. من الافضل لازم تسقسي عليها مليح، واش عندها مميزات، واش عندها، واش توفر للحراق، واش ما توفرش، كيفاش دير، كيفاش ما ديرش. تسقسي مليح قبل ما تحرق، ما تصدمش هكاك برك وتلقى روحك ما تحصل، parce que الناس هي واحد ما يعاونك، قليل اللي يعاونك. شنو هو قبل ما تحرق سقسي مليح، سقسي مليح على وين لازم تحرق، البلاد هذيك وكيفاش تتعامل مع الحراقه، لو كان يحكموا كيفاش دير، لو كان ما يحكم، فهمت؟ هذه هي اللي لازم تسقسيهم. تسقسي كيفاش تلقى خدمه، est-ce que عندك تلقى خدمة au noir. كاين بعض الدول صعيبة تلقى الخدمة au noir، كاين بعض الدول عادي، كاين بعض الدول تمد امتيازات للمهاجر الغير شرعي، مثلا الحراق تعطي له امتيازات، تعطي له ماكله، تعطي له، فهمني؟ تسمى هذه تقدر تسمى تكون مليحة لك، ما تتعبش بزاف. كاين دول تعبك، يعني تكون حراق ما عندك من الحق في والو، وتكون بالك la police تحكمك، طيشك في ال centre في الحبس وتريح ثما، واحد ما يسمع بك. لازم، هذه النصيحة تاعي، حوس البلاد تحب تروح لها انت، حوس وشنو هي المميزات، وشنو هي الامور اللي تمدها الحراق، وش هي الحوايج اللي الحراق يقدر يستفاد منها، و est-ce que تساعدك ولا ما تساعدكش. ما تروحش هكاك برك تلقى روحك في هذيك البلاد ما تعرف والو، وين تروح وين ما تروحش، فهمت؟ هذه هي، لازم تسقسي مليح على البلاد اللي تروح لها، كيفاش تتعامل مع الحراق، تسقسي كيفاش تتعامل مع الحراق، ما تشوفش كيفاش تتعامل مع اللي عنده كوارت، لانه اللي عنده كوارت في اوروبا يعيش عادي، بصح الحراق كاين دول صعيب عليها الحرقه، صعيب عليه الحرقه. donc انت سقسي على هذه الامور، كيفاش الدولة هذيك تتعامل مع الحراق. امير اشدي قل لي كي يخلص هو فيه شحال يلزم لي دراهم باش نوصل كندا خويا؟ اذا كان راح تخدم ما تسحقش دراهم، تدي معاك شويه، enfin نقولوا شويه، ولا يدير لك ورقة هو يقول لك على الاقل 2 mois يديك prise en charge، يعني يلقى لك دار ولا حاجه. بصح دراهم مدي معاك قد ما قدرت، الدراهم ادي معاك قد ما قدرت. كندا البلاد تاع ما كاش gratuit، كندا تخلص على كلش وكلش تمشي بالدراهم، ويقدر يعاونك بحاجة، مثلا قال في الشهرين الأولى الكرا من عنده مثلا يتعاونك على الأقل 2 mois الأولين، هما يضمنوك بلي راك رايح السيد عندك الدار وراح تريح. في العام العادي. أما الدراهم اللي ديتها معاك راك مليح خويا، اللي تديها معاك راك مليح. الدراهم شحال؟ كي تعود خدمة أخي ماشي حاجة، يعني ماشي كيما تروح étudiant يقول لك لازم 200 مليون. تروح خدام يعني دي surtout اذا داك prise en charge الشهرين الاولى كرا سالك والاخر عادي تساعدك مليح كاع، parce que انت راح تخدم، donc كي تبدا تخدم راح تقدر تخلص على روحك، donc normal يعني ما يضمونيش بزاف دراهم، شوية يعني ماهيش حاجة كبيرة. رياض هذا شكون هذا؟ اي والله رايني بي سلطان. السلام خويا، الله يسترك. امين امين اجمعين خويا. عمار مريوة خويا. كاين اقامه في بولونيا، اقامه في بولونيا يديروها لك، بصح لازم لك فيزا شنغن، لازم تكون عندك فيزا شنغن. تلحق لثما يبيعوا لك un contrat travail، كاين الناس تبيع des contrats travail، يسوريك يديكلاريك وشنو هو، ما تخدمش، تروح برك وتخلص les impôts ثما كل شهر باش شحال تسقام لك، تخلص ال contrat travail هذاك ويديروا لك بطاقة إقامة تاع 3 سنين واقيل، بصح ما عندكش الحق تخدم في حتى بلاصة تسمى، parce que البطاقة هذيك شغل راك خدام، ما تقدرش تعاود تروح تخدم بنفس البطاقة. au noir تقدر تدور عادي، عندك الاخر تدور في اوروبا بطريقة عادية، واحد ما يديرونجيك. اما باش تخدم ولا حاجة واحدة اخرى ما تقدرش، لان عندك البطاقة هذيك راك مديكلاري déjà في بولونيا، ما تقدرش تخدم بلاصة واحدة اخرى. هذه هي اخي. au noir تقدر تخدم au noir عادي. وشنو هو عندك البطاقة هذيك مليحة، انسان ديما ما يخافش كي يحكموه قال عندي بطاقة عادي، وتكون قانونية عادي، يبيع لك contrat travail، تخلصوا الدراهم. يسيوريك يديكلاريك عادي، ما كان حتى مشكل. و renouvelable، هو كي يخلص 6 سنين هذاك يقدر يعاود يبدلها لك، يعاود يخلص عليك contrat travail تخلصو، يعاود يدير لك بطاقة واحدة أخرى. إذا ما حبش تشوف واحد آخر عادي، هذه كاينة. بصح أنا ما عنديش، أنا نعطيك معلومات برك. هذا أسامة أسامة أسامة، والله خويا أنا دايرها في بالي. Vous répondez à إلياس. هذا يهضر على الآخر إلياس. خويا أنا جديد، جبت الباك 2019، كلشي مبروك، راه الكاطو، لازم تجيب لنا الكاطو درك. واش تنصحني على الفيزا d'études، اسبانيا ولا كندا؟ كندا غالية، كندا غالية. إذا عندك دراهم كندا خير، غالية. بصح إذا كان حاب حاجة رخيصة ومليحة، l'Espagne سهلة ماهلة. عندك عام تقرا la langue espagnole، عام من بعد تسجل في الجامعة direct. وإسبانيا من حيث المعيشة والأخرى رخيصة، كندا غالية بزاف، غالية واحد 200 مليون وفيها مصاريف. يعني من حيث الناحية المادية تاع الدراهم إسبانيا خير، من ناحية العلم وال niveau كندا خير. الله ينورك، راني سمعت إيرلندا تعاملت مزيان تقبل اللجوء ولا تعطيك الإقامة. يا أخي اللجوء، اللجوء باش ديرو، على أي أساس دير اللجوء؟ على أي أساس؟ لازم تدخل عندها باش تعطيك اللجوء، وكيف تلحق حتى لعندها باش تعطيك اللجوء؟ لازم لك فيزا باش تدخل عندها، باش تدخل عندها تدير لك اللجوء. وعلى أي أساس راح دير اللجوء؟ المغرب ما فيهاش حرب، والله راني غلط؟ المغرب ما فيهاش حرب. لجوء، دير لجوء إنساني، لجوء تاع كما قال الآخر دير روحك مش عارف الله في كل حال، ما باليش دير روحك مخنث ولا. سامحوني اخواتي، عندي اتصال هاتفي، ممكن نعاود نولي، ممكن نعاود نولي. الو الو، oui، واش ديري؟ لاباس؟ راحوا ضيافة؟ أنا في الدار، أنا في ال chambre. واش؟ ها؟ كاش connexion؟ على بالي عندك connexion. ها؟ عندكم la connexion ولا réseau؟ ما كان والو. واش يدير الطفل ويلعب؟ الو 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 الو. سامحوني اخواتي، شحال هكذاك حبيبي؟ شنو شحال؟ دراهم ما تضيع، ضرب على 50 مليون، 60 مليون تسحقها. على كل حال تسحقها، دير 60 مليون، 50 مليون تسحقها. هيا دو، هيا حنان، حنان حنونة، هي دو، شنو هي دو هادي؟ انت وين راك خويا؟ انا راني في العاصمة حاليا، انا في الجزائر مازال، انا جيت نعيد، انا راني في اسبانيا على كل حال ساكن، mais جيت نعيد، ماشي ساكن في اسبانيا، مازال نروح ونجي، نروح ونجي، مازال ما درتش اقامة، راني préparer في ال dossier تاع الاقامة. لكن حاليا راني في البلاد باش نعيد bien sûr. Bonsoir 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 bonsoir. بوانا الياس، نشوفوا عن طريقة كالزواج مثلا، اذا لقيت الياس، اذا لقيت كاش طفله تديك تقبل بيك يا خويا تزوج، تكل على ربي، سهله عادي. سمعتو واش نسمع؟ لا ما سمعتيش، ما سمعناش واش سمعنا. واش سمعت؟ واش سمعتي حنان حنونة؟ واش حنان حنون؟ 30 مليون تكفيني، تكفيك حبيبي تكفيك. 30 مليون شحال 1000 دولار ما تكفيك. هذا بك زيد شوية، يعني زيد شوية على الأقل، 40 مليون، 50 مليون، على الأقل 50 مليون. هي 30 مليون مليحة، على 50 مليون خير. دقيقة حنان حنونة، هاي حتعاود لي حنان. ألو، عندي اتصال. ألو، هاي، ألو، أنا مال الإنترنت مش ندير. ألو، ألو، ما عندكمش ال réseau خلاص. خلي غدوة نعاود لك، خلي غدوة نعاود لك. ماشي نسمع فيك خلاص. صح. Bon محمد يا خو، انت كملت licence ورا انا كملت licence وراح اوفري راح ندي راح تلف لي وفي بالي الالماني ولا l'Angleterre، واش رايك؟ الالمان ولا l'Angleterre؟ الالمان عندك لازم 8000 اورو تكون bloquée في ال compte، ما توشيهاش، كي تدخلها ما توشيهاش، 8000 اورو يبلوكيوها لك. l'Angleterre مليحة، عندك 4000 اورو ولا 5000 اورو، بصح شنو هو غالية يا أخي. إذا كان عندك دراهم يا أخي راح تختار الإنجليز خير، روح للإنجليز، هذه هي. إذا كان عندك دراهم روح للإنجليز خير. واش سمعتوا هذه يا أخي؟ روح للإنجليز، روح للإنجليز خير. أنا من رأيي الإنجليز خير إذا قدرت لها. زعما واش سمعنا؟ هيا واش سمعنا سيدي؟ نحكي مع الدار، هذا ما كان عيطوا لي الدار، هذا ما كان ريبونديت عليهم. أخي قلت لكم سمحوا لي عندي اتصال هاتفي ولا لا؟ لا ما تعاونيش في الفيزا études Espagne، نعاونك في الفيزا d'études Espagne، نعاونوك اخويا، هذيك هي ماشي مشكل. تسمى تدينا كامل، نديكم عادي، ما كاين حتى مشكل، نديكم ورا مشكل نقدروا ندوه. كي نسمع نقول لكم اشنو طيها منا عندي ما نشرتي هنايا. صلاح الدين السلام عليكم، هذيك الشومبرا مليحة. ايه يا خويا ماشي مشكل، نبيعها لك، تحب نبيعها لك نبيعها لك، انا ما عندي ما ندير بها، هاي déjà تحتاج غير بلاصة وين نبات وخلاص ونحط راسي صاي. السلام عليكم، هذاك الشامبرا مليحة. ايوا حنان سمعت غير في ال connexion ما كانش. يا حنان انت راكي لاتيا، معليش اقعدي 30 مليون بالسيف ديرها يا خويا. انا قلت لك كي تعود عندك السيد، شوف السيد يقدر يعاونك، 30 مليون تكفيك. السيد هذا اللي يدير لك contrat زيد يقول له ديك prise en charge على عام، على الاقل عامي، شهرين الاولى يخلص شغل الكرا، يضمن لك الكرا الدار الشهرين الاولى، هذه هي 30 مليون تكفيك. puisque راح تبدا تخدم عنده normal، 30 مليون تكفيك من عندي انا. هذا سيدي حنان شغل رانا في الاذاعه. هي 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 عندي اتصال normal اخت normal، هذيك هي عندي اتصال، لازم نقعد معاكم ولازم نريبوند على الاتصال، تسمى هذه هي. واش راح ندير؟ انتم عزاز عليا واللي عيط لي عزيز عليا، كيف ندير؟ donc لازم نبقى الاتصال مفتوح. يا اخي ما هضرتش حاجه لا تقال، عادي ولا لا؟ لا يا حنان راكي قاعده، راكي لاتيا صح؟ مانيش عارف اذا دخلت تسمعي لي ال sujet تاع الفيزا ولا دخلت تقراجي عليا انا واش نهضر واش ما نهضرش. يلا شت على هالي وحدك. هي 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 هذا وين جبت مش عارف. المهم وتقول الو الو هي هي هي. لا لا نقول oui oui، واش نقول مالا الله العظيم. السلام عليكم خويا، واش حوالك؟ لاباس؟ راهي لاباس خويا ايوب، لاباس. نحب تبهدايل، ايه تبهدايل normal حنان عادي، ما قلت حتى حاجة. عن قريب نبدأ الخدمة المدفوعة. ها اخويا ماشي مشكل، هانا بدينا فيها ça fait longtemps وطبلو صارنا مشكل في ضربتونا بعين، حنا جينا نبداو وبعد نتوما ضربتونا بعين، تبلوكا كلش. دركا عاودنا حييناها. واش خصك اخويا نعطوها لك ايوب. شنو ريان هذه مازال ما بديتوهاش. لا لا بدينا هذه ماشي كل، كاين اللي بديناهم كاين اللي لا لا. اللهم كاين درك كل ماشي كل. مثلا فيزا الكترونية هذه ما فيزا الكترونية مازال ما كانش. ما الاستمارات هذه بديناها كاينه من بكري. التسجيلات الجامعية في اوروبا bon كاين غير في اسبانيا، نقدر نسجل غير في اسبانيا. المعاهد اوروبا اسبانيا برك، parce que نقدر نقول لك غير اسبانيا، اوروبا ما كانش. حجز الفنادق normal نديرو لك عادي. تأمين السفر مازال انا ما نديرهمش، انا شخصيا ما نديرهمش، صاحبي ما نعرفش، ما سقسيتوش. حجز تذاكر طيران ممكنة. الشراء عبر الانترنت كاينة هذه. دعوات مدفوعة فقط، دعوات مازال. donc بدينا ومازال ما بديناش، كاين اللي بدينا كاين اللي مازال ما بديناش. est-ce que نكمل قراية ou non هذا وقت الخرجة. خويا عندك la licence، من رأيي اقرا ماستر ومن بعد اخرج، يعني من رأيي اقرا ماستر ومن بعد اخرج، كمل الماستر تاعك ومن بعد عاد اخرج. شفايلها هذيك الأغنية ألو ألو عمري. لا لا ماشي عمري، أنا عمري صح ما نشفالهاش أنا، غنيها لي برك، كون نطلعك يا خويا نطلعك وغنيها لي. أتمتع الاتصال أعزائي، انقطع الاتصال أعزائي، انتظروا اتصال آخر من كاش جهة. أنا انتظر اتصال من عندك يا حنان درك، ما عندي حتى جهة واحدة أخرى، كاين غير أنت اللي نقدر نستقبل المكالمة تاعك، الآخرين كل ما نستقبلهمش. هي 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 هي. قول لي بواش نبدا pour visa études Espagne؟ لازم تبدا بالتسجيل في معهد اللغات، لازم تبدا في معهد اللغات، تسجل تقرا شي 6 شهور وطلع، ومن بعد كي تكمل القراية تاع اللغة تاعك تروح تسجل في الجامعة باش تكمل القراية تاعك. حنان قولي الو ولا لا لا، وما تخليهاش. قولي الو ولا لا لا وما تخلينيش نستناك. هاني قلت لك الو، بصح انت ما طلعتيش باش تقولي لي الو، هاكي قاعدة برك. خليني نقصر وحدي، انت مع الضياف. انا دوك الضياف نخليهم ونجي عندك. انت كيم دايرة كيم دايرة هنا الاخر جميع، كيم دايرة سينما هنا في ال live هذا. يرحم بابك فهمنا واش لازم ندير باه نخرج من هذا البلاد. والله العيد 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 يا خويا، ولا بالي انت واش تقرا واش تخدم، وكيف نقول لك اخرج هكاك برك، يعطيني واش دير واش تخدم واش تقرا ما تقراش، تخدم ما تخدمش، عندك دراهم ما عندكش، زوالي ماشي زوالي. يقولوا الناس هادي نقول لك انت واش دير. زعف علينا جرى لك. انا ما نزعفش يا اخي، انا ما نزعفش. انا الزعاف كل ما يدورش بيا. الزعاف كي يقعد يقصر واحد يقصر على روحك، لا يهم. واش هي اسهل دولة شنغن يمد الفيزا؟ اخي شنغن يسموها شنغن، دولة شنغن، كامل شنغن، كامل مشنغنين، واحد مربوط بواحد، ما يقدرش واحد يقول لك ساهل والاخر ماشي ساهل، كامل كيف كيف. كي كامل دول الاتحاد الاوروبي كامل متحدين وكامل متفاهمين مع بعضهم، تا واحد ما ساهل على الاخر. عبد القادر زارة، السلام عليكم. rendez-vous اسبانيا ما كانش كاش حل؟ الله، rendez-vous اسبانيا هذا راه مشكل، مشكل عويص. كاين حل واحد، تبعت لهم ال consulat، عندك urgence، تبعت ال consulat، قال لي ودي لازم ندي فيزا اسبانيا. بصح اذا كان فيزا السياحة ما يعطوكش، تروح تحوس موش urgent. هذه هي. حنان حنان، هي هي هي، دخلت نضحك ونهرب. تهربي؟ هو هنا ما كانش الهروب، هنا اللي يدخل ما يزيدش يهرب، يدخل صاي. صافيان السلام عليكم. سلام حسين. صافيان سلام حسين. نخدمو الفيزا؟ ما نخدموش الفيزا خويا، لا لا لا، ما نخدموش les visas اخي. وين نجي لعندكم باش نبدا l'inscription اسبانيا؟ لا خويا ما عندكش وين تجيني، ما عنديش بيرو، ولا عندي بيرو في اليكونت، اذا كان تحب تجي اذا كان تجيني اليكونت مرحبا بك. بصح انا في الجزائر ما عندناش بيرو والله، غير رانا نحوسو كاش ما نديرو حل كبيرو ولا هذه هي. تحب ندير لك inscription في الجامعة، كي يقبلوك كيبعثوا لك، اذا تحب تخلص انت خلص، نخلصوا لك حنا، نخلصوا لك حنا كيما تحب اللي تساعدك، نخلصوا لك حنا وتعطينا حقنا ترمبورسينا، ولا تخلص لروحك ربي يسهل عليك. هذه هي. صوفيان صوفيان فهمنا الحبابك فيه. واش حسين تخدموا فيزا؟ واش نفهمك يا حسين؟ صدام حسين، ويا صدام حسين العراقي مخروبة، واش نفهمك؟ بيرجم مازال فرنسي exister ولا لا؟ لا bien sûr exister l'hébergement، كاش نهار ما اكزيستيش. ولا نحتاج نشري شريكي. واش تشري يا شريكي؟ واش تشري يا الحسين؟ واش تشري يا خويا؟ خسرت الباك هذا العام والدراهم راني في الوسط. خسرت الباك اخويا، عادي عاود اقرا الباك تاعك، ورا مشكل، مازالك صغير، عاود اقرا الباك، مازالك صغير، عاود الباك، كي تدير الباك انا نماركيك وتخرج من البلاد هذه. oui تساعدني، قول لي كيفاش نتلاقاو ونبداو les démarches. يا خويا انت منين رايان؟ انا parce que راني بعيد شوية، ما نقدرش راني بعيد وراني لاتي بشغلات وخدام، تسمى ما عنديش. منين انت رايان؟ دوك نقول لك اذا كان قريب البلاصة هذيك وين راني على بالي. رايان انت منين؟ اعطيني منين انت باش نقول لك نوريونتيك، نوجهك وين تروح. اعطيني انت منين. الو الو حنان، اين انت؟ انا ضاع الفيزا. انت واش تشري؟ تشري دار، تشري حانوت، فهمني انت تشري كي تقول لي نشري، تشري الفيزا. انا ما الفيزا ما نبيعش الفيزا اخي، انا الفيزا ما نبيعهمش، يعني قلت لك ما نبيعش الفيزا اخي، ما نشريش الفيزا، خاطيني ما نبيعش الفيزا اصلا، ما تتباعش يا اخي. اللي يقول لك الفيزا تتباع يكذب عليك، الفيزا ال consul اللي يعلقها لك باطل، والسيد يدي عليك 200 مليون، هذه هي. هو يعلقها لك باطل ويدي لك 200 مليون، هذه هي. الفيزا اللي يقول لك تتباع الفيزا ب 200 مليون ما كاش منها. فيزا ب 200 مليون، فيزا تاع شهر تبيع 200 مليون، السيد يعلقها لك. وانا ما نبيعش les visas. انا يا خويا نعاونك، نقول لك واش دير واش ما ديرش باش تدير فيزا، بصح باش نقول لك نبيع لك فيزا ما نكذبش عليك خويا، ما ناكلش دراهم الناس. انا صافي نحب نمشي كيما يقولوا، نمشي مرتاح. هاي ما درلي بركش حل نعرفو نخرج من هذه البلاد. حل. اخ بحرت هذا. العيد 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 العيد، واش نقول لك يا العيد، والله يا العيد. اصبر لي، اصبر دقيقة برك نشوف لك حل من بعد في ال privé نبعثه لك. دركا ما عندي حتى حل actuellement، خلي من بعد نشوف، من بعد نشوف لك حل، من بعد نحكيو في ال privé واش عندك واش ما عندكش باش نتفاهموا مليح. D'accord. اخا بحرت هذا ورجعت. هلا ورجعت، هلا ورجعت يا ربي، مرحبا بك. زهير باري راهو كاين rendez-vous تاع اسبانيا 2 ملايين يا سيدي، 2 ملايين او باطل سيدي. علاه تبيعوا للناس 2 ملايين يا سيدي؟ علاه اخويا تبيع 2 ملايين؟ علاه؟ يعني تسمى حنا كما قالوا الاخر العصابة سرقت من هي، حنا نزيدو نهلكوا بعضنا من ومن 2 ملايين. علاه يا خويا 2 ملايين؟ لو كانوا ما قلت 200,000، 200,000 مقبولة، 2 ملايين علاه اخويا؟ راح ندخل الجنة انا. صدام حسين، ايه صدام حسين. او يحوس عليك حنان، حنان حبيبنا، واش به؟ اش نحوس عليها اخويا؟ نحوس عليك انت. ولا بالك كان ناقص حنان وما على باليش، ممكن يكون ناقص حنان، ما كليتش البنان. البنان من نهار رحت العصابة هبط وانا ما كليتوش، كان غالي ما نعرف كيفاه. يا خويا ما لباليش انا حنان هذه، دخلت هنايا وصبحت تضحك ها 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 ها. سقسيتها قلت لها واش بك على كي تضحكي؟ هذا ما كان، هذا هو واش كان. انا من تيزي وزو، قول لي كيفاش ندير. انت راك من تيزي وزو، شنو بلاصة في تيزي وزو حبيبي؟ ساهله، دوك نبعثك عند واحد. منين في بلاصة في تيزي وزو رايان ماشي مشكل، طلعني. نطلعك خويا ماشي مشكل. دقيقة برك، تيزي وزو bon واش نشوف هذا. دقيقة نطلعك، دقيقة نطلعك. Démarrer participation هاي الآخر، هاي والله. Ajouter personne de votre liste. علوم انسانيه التخصص الاول، وان شاء الله باك يقبلوا لي، ان شاء الله كامل يدوا لي شوية. تعطيني demande خويا، بعث لي demande. علوم انسانيه. على باليش، بعث لي demande صدام نطلعك. ثالثة ادب عربي ورابعه لغة امازيغيه. نستنى نشوف. ها صدام، ها ما نعرفو ما يعرفني، ما نعرفكش، على بالي ما نعرفكش، ما تعرفينيش. Bon خلينا منه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. موحى. واش موح الفيزا؟ واش يا خويا لاباس؟ Ça va bien، واش اخبارك؟ والله bien، في نعمة. الحمد لله، والله غير حيرتني يا موح، على بالك. علاه اخويا واش بيه؟ واش درت لك؟ انت يا صاحبي جيت داخل طول، قلت لك انا حاب نشري، انت قلت لي واش راح تشري؟ اخي احنا راح نشريو الفيزا، ماشي راح نشريو حنان. اللي رانا نهضروا على الفيزا ماشي نهضروا على حنان. تجيب انا حنان وحنان وحنونه وما على باليش والبنات. Juste لا لا، انت قلت لي اختار الاولى هذه ديروها تاع الفيزا، قلت لك ما نديروش، من بعد انت قلت لي حاب نشري. انت لا، دوك انا نسيت حسب déjà بلي راني هضرت نسمع. على الفيزا. موح دوك انت واش راك، انا على حسب واش راني نسمع راكم داير sujet هذه تاع فيما يخص الهجرة والفيزا والحكاية تاع ها نعم. انت برك موح، انت موح دوك واش هي خدمتك باش نقدر نهضر معاك؟ واش هي خدمتي؟ كيفاه تسمى ماشي عندك هي خدمتي؟ agence، تسمى عندك agence ولا تخدم في القنصليه ولا وش هي خدمتك لا باش لا نقدر خويا، انا ما نهضر معاك؟ خدمش، لا يعطيك الصحة. انا ما خدم لا في القنصلية لا والو. انا عندي انا اصلا انا في la page هذه، في la page هذه ماهيش تاعي انا اصلا. انا la page هذه تاع واحد السيد يخدم يعاونك الناس، يخدم الامور هذه تاع الفيزا والهجره. Contactاني قال لي تعاوني في la page هذه معايا، تعاوني تعطي الناس des informations. هذه هي. Les informations نعرفهم، دوكا خصنا les pratiquer دوكا les informations. ما كاينش واحد ما على بالوش واش كاين واش ما كاينش. انا سقسيني دوكا، سقسيني دوك نجاوبك. وخاصنا هنايا لا حسبتك كاع تهضر كيما كنحسبك حتى هو ال consul، على بالك حق ربي. لا لا خويا، مانيش consul، وان شاء الله بالك نكون consul ممكن. صح، معليش، مع عندي الوقت. سؤال. ها نعم خويا، تفضل. الله ينعم عليك. Bon، دوكا يا عندي سيد صاحبي ما يشوفش، يعني شويه ناقص، ماشي ما يشوفش 100%، يشوف شويه، تعرف العقليه. معليش. L'essentiel، حنا الايامات اللي فاتوا عاونا ناس ما يشوفوش صح، راحوا l'Espagne. ما عنديش بزاف، ما عنديش بزاف من اللي عاوناهم راحوا l'Espagne. تسمى هذو عندهم dossier باين ومرض صح صح، ومنا راحوا طلعوا l'Espagne باش يداوي. واحد طلع تما والعمليه كما قالوا له الطباء تما، ما على باليش، قالوا له بلي ما عندكش امان، رجع للبلاد. وال deuxième دار opération لاباس، فهمني؟ والسيد هذا دركا وي confirmer، حب يسقسي. هي en tous les cas طفله، فهمني؟ هي طفله، هي جارتي منها. قالت لي باللي voilà حابه تروح، بصح حابه، انا proposit لها، قلت لها لا كان حابه تروحي ديري dossier مدرح. هي ما تخدم ما دير والو في حياتها، فهمني؟ قلت لها اشري dossier، جيبي الامور هذو. قلت لها l'invitation تاع l'hôpital و plus l'invitation confirmée تاع l'hôpital في اسبان، ساهله يجيبوها لك. قلت لها خدمي dossier مدرح. درك انا على حساب les informations، راك فاهمني؟ درك انا حبيت نسقسي est-ce que كي يروح ال dossier للقنصليه، est-ce que القنصليه ت confirmer الانسان هذا باللي راهو خدام صح وت confirmer مع l'assurance ولا ما ت confirmerش؟ Parce que الانسان هذا اللي يخدم les dossiers ويدرح les dossiers يبيعهم، راك فاهمني؟ راني يبيع فاهمك. ال dossier، يخدم لك dossier، يدير لك ال cachet، كلش bien، ما كاش ما كلش d'origine زعما، بصح واش هو راك تعرف عنده les cachets، عنده كلش. يعطيك الصحة، يخدم لك dossier normal ويجيب لك ثاني من عند الطبيب، الطبيب يعطيك ثاني، عنده contact مع واحد الطبيب تاع العينين، يعطيك un compte rendu médical باللي راك صح مريض وما على باليش واش. على بالي. وعندك l'assurance ثاني يدرحها كيما يقولوا، يخدمها لك normal، ورقه ديك تاع l'assurance بلي راك مسوري، les fiches de paie، الحكايات هذو كامل. L'essentiel يخدم لك كلشي، يجيب لك حتى الاخرى ال rendez-vous. وعنده حق اللي قال لك rendez-vous يدير ب2.5 مليون، عندك حق، يبيعوا فيه ما غالب. واش على رايك؟ بالي. قال لي هاد ال dossier دوك هو دوك ça dépend، دوك ممكن اذا شكت ال consul، اذا شكوا في ال dossier تاعها يقدروا يديروا l'enquête عادي. لا لا. يقدروا هما ي déclencher. هما واش حبيت انا نفهم انايا باش نكونوا واضحين برك، انا بغيت نفهم باللي est-ce que كي يوصل ال dossier تاعك القنصليه تما في الاجراءات اثناء معالجه الملف الخاص بالتاشيره الى اسبانيا، est-ce que خلال المعالجه فيها كما يقولوا vérification de l'assurance مع الصوناد، كيف اسمه هذا اللي ت vérifier l'assurance عندنا في la البلاد؟ CNAS. La CNAS ولا la CASNOS، est-ce que la عندهم CNAS. Contact معاهم ولا ما ما عندهمش؟ ما عندهمش contact معاهم، ما ي contactوش كاع la CNAS كاع. تسمى ما ي confirmerوش، capable يشوفوا ما ال dossier تاعك confirmوش بلي la CNAS. عندك l'invitation، عندك l'invitation تاعك، عندك كلشي مريقل، كلشي ça va ça va، قادر يعطوك الفيزا زعما كي يشوفوك بلي راك باغي دير فيزا للعلاج. Médical. Visa médicale، voilà، و plus l'invitation تاع l'hôpital، تسمى كاين طبيب تما يبعث لهم l'invitation، plus invitation confirmée، en plus يديروا كيما يقولوا l'invitation تاع الاخر، réservation d'hôtel والحكايات هذوك، ي gonfler ال compte تاعو بالتقريب مع la paie، ياك فهمني؟ زعما الاجراءات هذوك على بالنا بهم. انا حبيت نعرف برك على حسب l'expérience تاعك، على حسب ما راني نعرف وراني نشوف وراني نسمع فيك، تعرف عندك expérience في هذا المجال، تسمى حبيت برك نعرف est-ce que ي confirmer ولا ما ي confirmerوش. وانت ثاني confirmer لي، اذا ما يكونفيرميش زعما الانسان هذا نقول له بلي يروح يشري dossier، puisque راح يشري، زعما راح يشري dossier complet فيها دراهم وفيها حكايات. ها انا قلت l'assurance ما يكونفيرميكش معاها l'assurance. والو. عندك dossier. يكونفيرمي لك مع واحد، مع la banque ممكن اذا عندك compte ولا ما عندكش، وكونفيرمي في la société. relevé. ايه، le relevé de banque هذاك كاع يديروه normal، هذاك ما شنو société؟ الدراهم ديما عندها. انت تقول لي خدام، مادام déclaré في l'assurance، donc راح يدير le dossier بلي خدام في الشركه، يكونفيرمي لك ايه في الشركه، يكونفيرمي لك، يعيط للشركه. لازم يعيطوا normal. للشركه. يكونفيرمي مع الشركه، ماشي يعيط ولا كاين شركات ماشي معروفين، ولا بالك هو ما عندوش في ال listing تاعو ولا privé ولا حاجه، يكونتاكتي باش يعرف. كاين الشركات المعروفين ما نهضروش حنايا، donc mais الشركات اللي ماشي باينين cachet. معروفين اصلا c'est difficile باش يدير لك ال cachet، difficile باش يدير. الكبار هذو كيما ما يقدر، ماشي n'importe qui يدير لك ال dossier مع عند شركة مثلا سوناطراك ولا الاخرين، ماشي n'importe qui يدير لك ال dossier، ايه. لو كان يكون ما على باليش انا مدير، ولا انت تعرف مدير، c'est automatiquement تكون خدام في سوناطراك زعما. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه، هكا. هذه هي السبب، ما فيهاش اموح. ال dossier ترى هو يقدر ثاني يقدر يحكم ال dossier تاعك، يشوفه مدرح normal، ما يحوسش عليك، يعطيك refus ويسكت، ما يكسرش راسو. Capable هو ما يهموش. هو كاين امور وين يقدر يشوف مدرح ما يكسرش راسو، يعطيك refus وخلاص. بصح كاين وين يشوف ما يديركش problème، كاين وين يدير problème، تنفح له يدير problème. اه فهمتك. déclarer بك، هذه هي. وزيد راح نسقسيك ثاني، يا ربي يا ربي، بصح نسقسيك كانت في راسي يا موحى اخويا، فكرني موحى ربي واش راح نسقسيك. انت تحوس تشري الفيزا؟ ها خلينا انت تشريها هذيك، تشريها. قالوا لي كاين ناس اللي يشريوها، قالوا لي كاين ناس اللي يشريوها، هذه يبيعوا normal، يجيب لك الاخر يدير لك dossier، عنده contact في القنصليه، يبيع لك normal. قالوا لي 60 70 مليون normal. كاين هذا، ما كانش كان يبيعوا. المهم بصح ماشي confiance، ça dépend قداش. نعطيك صح، 150 مليون، اي لحق 150 مليون. 150 هذه ماشي 150 مليون، ماشي دراهم راجل. دوكا تخدمها ولا ما تخدمهاش موح من الاخر؟ اه. عطينا جبنا فيزا موح اخويا تاع السيد هذا باغي يطلع l'Espagne urgent. وشكون هذا اللي حاب يطلع urgent؟ هذا urgent urgent. Urgent urgent، صح، ما عنده ثم problème كبير، خلاص راح يريقليه مع واحد السيد. واحد قال شو urgent. هذه مليحه، هذه حيدوش urgent urgent على urgent urgent، ça dépend. Urgent كي تعود تقول لي urgent تسمى عنده السبه اللي راح يطلع على جالها. بالك مرة حاب يدير opération، هذيك تقدر بلا الاخر تقدر دير له rapport صحيح، normal يطلع، ما عنده والو يطلع، المهم يجيب. Rapport يكون صح الفتاة الحنونة صدام، صدام عايش من صح الفتاة الحنونة ولا ما عرفت. اسمع. شوف، انا اخويا روح. كانت حنان هنا تدور بيك، ومن بعد زادتك الفتاة الحنونة، ربي يجيب الخير، ما عرفتش راح يزيد يجيك امواح. المهم اخويا رانا نجيبو. اسمع، دوك انت قلت لي par exemple لو كان يدير un compte rendu médical صحيحه مع الطبيب ومنها، زعما يعاونوه؟ اخويا ما يعاونوكش خويا، عندك des maladies ما يعطوكش عليها الفيزا كاع، كاين des maladies ما على بالي. دوكا لازم تكون، اسمع، لازم تكون تعرف واش راك دير. دوكا كيما par exemple l'Espagne، les hôpitaux تاعها ولا les الاطباء اللي تما في l'Espagne، على مستوى العالم كاين غير في l'Espagne اللي زعما اللي مختصين في ال côté تاع العين، في ال côté. هذيك صح، ايوا. كاين على مستوى غير اللي حاجة forte، فهمتني؟ ها ها. غير في l'Espagne، وكل بلاد زعما عندها spécialité تاعها، فاهمني؟ Exactement، صح. وممكن ثاني l'Espagne عندها تاع العظم، ثاني عندها طبا متمكنين بزاف و les meilleurs في العالم، عندها ثاني تاع العظم. هو شغل يدخل الناس كما يقولوا يجيب دراهم من بلادو، فهمني؟ يجيب، لازم تصرف معاه، لازم يباثوا منها، l'essentiel موح. À part ça لاباس، الدار لاباس، امورك bien؟ والله في نعمه، الحمد لله. واش موح، تزوجت ولا مازال؟ اخويا تزوجنا. صباح انا نحكي الو الو، ما عرفتش ولا. مزوج وعندي مازال ما طفل. تزوجتش. عيشك الفتاة مزوج الحنون، وعندي طفل. ربي يرسترك، ما كاش منها. شكون فتاة الحنون هذه؟ والله ما ممكن نعرفها، ممكن ما نعرفهاش، والله ما على بالي. اي صدام، اي معاك، اي صدام، الله يبارك يا سيدي، ياك تزوجت direct. شكون انا؟ la page تاعنا مربوحه أنا. عليك، مربوحه عليك. لا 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 يا ودي، انا اسمع، انا مازال لا ميمون لا حتى شيء. انا عندي يا خويا problème. normal عادي. اسمع، انا عندي problème مع الفتيات الحنونات هذو، مسكين والله عندي مشكل. كيما انت مو على بالك، كيف تعرف يا خويا، ما يشتيوش لا واحد الناس ملاح كيما انا وعاقل وزوالي، ما عندي والو. يا خويا دوك عندي نديك والو. الاسبان تولي عندك normal، عندك الزهر وعندك يا الميمون. خويا انا ما نروحش موح اخويا، عندي ظروف عائلية شوية هكذا لو كان. يا خويا ربي يسهل، اخ ربي يفرج عليك. امين ان شاء الله، امين ان شاء الله. خويا موح، المهم نشكرك على حسن الاستقبال وحسن المعامله، ونشكرك بلا بزاف مزية على خويا. المعلومات القيمة اللي قدمتها لنا يا خويا. يا خويا رانا بارك معك في الله ال live و ça fait plaisir ومعرفة خير خويا موح. اخويا معرفة خير، متشرفين اخويا، بارك ميرسي. الله فيك. شرف شكرا ليا، سي تعيش صدام. حبيبي، صحيت، السلام عليكم. تحياتي اخويا، السلام ورحمة الله. بعد يعني حوار شيق مع صديقنا صدام، هاو جانا واحد اخر صاي زكي على bon اسمح لي. السلام عليكم. هذا قال لك عندي واحد المشكل، فتحت حساب جديد في ال VFS، كي نجي ندخل نسيت باش نحكم موعد ما يحكمش، ويقول لي رقم سري غلط، بدلو ونفس المشكل في ال VFS. عندك مشكل، رقم سري تاعك غلط، عاود دير mot de passe oublié، عاود دير يبعث لك ايميل ال compte تاعك، الايميل تاعك، وعاود بدل mot de passe. هذا ما كان. اخ صدام c'est bon، اخ صدام، اخ صدام ما تضحكوني، هذه c'est bon. أسامة حمودة، سلام خويا، أنا عندي deux visas تاع فرنسا من قبل، ودركا دفعت وما مدوليش، مازلني نقرا ماستر وما عنديش dossier. إيه ماستر راك تقرا، مازالني نقرا، مادامك تقرا تدفع visa visa étudiant، touriste visa étudiant normal، عاود سيد تدفع. حنا حنونا رانا رايحين، سمعونا كي ضحك، انا رايحين سمحونا كي ضحكنا، normal ربي يسهل حنا عادي ماشي مشكل كاع، مرحبا بك في اي وقت. rendez-vous اسبانيا كمل، راهم يقولوا أرواح من 2 ملايين، الله يجيب الخير مع هذا الناس يا خويا. هذه هي واش تحب نقول، قال لك 2 ملايين، 2 ملايين باش يجيب لك rendez-vous يا خويا تقدر تجيبو باطل علاه خويا؟ 200,000 اخويا، دي 200,000 فيها normal، 2 ملايين والله يجيب لك. قال لك خويا صدام عادي normal. خويا واش رايك في ماليزيا؟ هي ماليزيا مليحة، naturel، la nature، كلش bien، بصح ماهيش اوروبا ولا انجلترا، ما نشكيتش يعني تقدر، يعني تقدر تخدم ولا تقدر كش ما دير، مش عارف انا. ماليزيا تحواس برك اخي، تحواس، تروح تحوس وتولي. الاخ صدام نسيت ما قلت لكش، عندي agence immobilière في اسبانيا، اذا تحب تشري دار ماشي مشكل، نعاونك يا خويا تشري دار. هذه هي، نسيت ما قلتها لكش، عندي وكالة عقارية، ان شاء الله تحب تشري دار باش يعطوك الفيزا تجي ماشي مشكل. هذاك 200 مليون اللي تخلصها تاع الاخر عطيها لي ليا، ها يا سيدي نشري لك دار سيدي صغيرة تاع 200 مليون وخلاص، وتجي لاسبانيا وتحوس وراك شريت الفيزا و normal طالع هابط ماكش حراق. هذه شكون؟ فتاة الحنون، فتاة الحنون صدام. سلام ça va صدام، عايش من شافك. هيا خلاص الحنون هذه حجزت، عايشك صدام. bon salut ça va زكي عربي، ça va حسين، كيفاش خويا اسبانيا عند تخصص في العيون؟ والله ما سمعت مليح. ايه يا خويا، اسبانيا معروفة بالتخصص في العينين. عندك مشكل في العينين، اسبانيا افضل طب في العالم في العينين هم اسبانيا. عندهم presque les hôpitaux تاعهم الاخرين تاعهم كامل يداووا بالعينين. متقدمين بزاف في طب العيون هما. صدام vous avez répondu فاتت حالنا، ça va، راه ربي يسهل بيناتكم صدام. ايه اخويا، ايه اخويا، c'est bon. فهموني تاع les inscriptions تاع les étudiants في المانيا، عندي la famille تاعي حاب يساعدني s'il te plaît. واش شتا خويا صدام، انت تقول لي المعلومات هذه نعرفوها كامل، هم كاين ناس ما يعرفوش المعلومات هذه. يا اخي الالمان تروح تقرا، عندك اذا تعرف anglais، عندك niveau master ولا تحب تقرا ب l'anglais، تسجل تقرا ب l'anglais، تفوت تعطي لهم امتحان l'IELTS هذاك باش B2، لازم تكون عندك مستوى في l'anglais. اذا ما تعرفش l'anglais تسجل في école تقرا اللغة الالمانية عام، ومن بعد تفوت ال test تنجح فيه تروح تقرا في الجامعه. وشنو هو؟ لازم لك 8000 اورو في compte bloqué، كي لازم يكون compte bloqué، ما تخرجوش، عندك واحد مش عارف شحال من الاخر ما تخرجش الدراهم هذوك، تسمى تدخلهم 8000 اورو يتبلوكاو ما يخرجوش واحد شهر ولا شهرين ولا ما شفيتش شحال. Mais l'essentiel هذه، mais l'essentiel تقدر تقرا ب l'anglais، تقدر تقرا بالالمانيا. اذا عندك تعرف l'anglais تقرا ب l'anglais direct، اذا ما تعرفش l'anglais لازم تقرا سنة تحضيرية في اللغة الالمانية بكل بساطه. ايه ونفس المشكل، ايه بدلوا نفس المشكل. وش من المشكل؟ تاع ال VFS يقول لك mot de passe، رقم سري غلط. بصح كي رقم سري غلط، ممكن ال compte تاعك تكسبيرا، ممكن ال compte تاعك مكسبيري، donc لازم بالك حمد به بزاف les rendez-vous، donc مولاش صالح تعاود تبدل ال compte. يا اخي ساهل، عاود بدل ال compte، عاود بدل ال compte بالايميل واحد اخر، افتح compte جديد في ال VFS وخلاص تتهنى. الحمد لله عايشك يا ودي. درتو لنا دوك نتوما هنا لقاء اخر. فات الحال انا ما عرفتك شي هي ما حسين خويا. انا عندي dossier maladie تاع العينين، المرض تاعي شوية صعيب، نقدر زعما نمد لي فيزا؟ إيه ان شاء الله. اذا كان عندك المرض تاعك صعيب ما يداواش في البلاد هذه ولا في البلاد اللي قريبه ليك، ممكن يعطوك فيزا وتروح تداوين عادي normal. Ça dépend savoir le rapport compte rendu تاع الطبيب تاع العينين اللي يديرهولك، اللي يدير هنايا savoir compte rendu تاع الطبيب. يقدر يقول لك الطبيب، يقدر يقول لك الطبيب الدواء تاعك تسمى لازمك تعالج خارج البلاد، ثم normal يعاونك. هذه هي. عندك dossier مليح يمدولك، عندك dossier مليح يمدولك ويريبوندي لك وقت تهضر معاه. ويا خويا عندي dossier مليح تربح مالا جاوب والفترة. انا نعرفك غير من بعيد. هي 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 هاي بيا خلاص نشري الدار من c'est bon. وراك sérieux؟ ولا sérieux، عندي agence اخويا صدام، فتحت agence تما في اسبانيا. ماشي مشكل، تحب تشري دار عطينا la fourchette تاعك اللي تقدر تسمى دراهم، شحال دراهمك ماشي مشكل، نحوسو لك دار، ندير لك ال procédure، ماشي مشكل، عادي جدا. هيا بيا ان شاء الله. TGV قول يا خلاص TGV ماشي مشكل اخويا. هذوك جاك كي نكون زعما انا عندي، يعني كاين واحد تما في TGV او يكون تما، نشوفو كيفاش نتلاقاو ونريحو ونقصرو، ماشي مشكل. ماناش خلاص اخويا راير ماشي مشكل، من بعد راني كونتاكتيك ونفهم كيفاش ندير، pas de problème. ماناش. تماشقوا هي غير قسينا على بعض، قسينا على بعض، ربي يسهل بيناتكم اسيدي. إيه أنا والفتاة المحنونة توحشنا بعضنا برك، نسقسيو برك موح. أخويا ربي يسهل أخويا صدام، تماشقوا ولا تسقيو على بعضاكم ولا ربي يسهل عليك. ما واش عندي حتى ما عندي فيها لا ناقة ولا جمل، تماشق ولا ما تماشقش ولا واش ندخلني. Social انا نهضرك على الفيزا برك، دوك انا دورت انت دورتها تمعشيق وانا فيزا، وقبل انا حنان وانت فيزا، تسمى دوك انا كل واحد كل خطره شكون. Envoie-moi en privé، خلاص خويا من بعد نبعث لك en privé خويا، بعث لي برك، خليني انت الاخر تاعك privé، شو كاين بزاف les messages يلحقوني، دوك انت بعث لي باش كي نلقاك نشفى عليك. راهي اكتب لي قول لي انا هو في ال live فلان تاع تي جي بي باش نعرف. الفتاة الحنونة يا حلوفة. لا اخويا سيدي، يا حلوفة، واش دار الحلوفة؟ لا تمسخيرات. السهرة اليوم راهي لاباس. صدام حسين، عماك صدام حسين، صدام حسين normalement دخلوه معانا في la page. شفت عجبني هي اللي انت بصفتك قنصل ولا اخويا، ان شاء الله كل يوم نولي قنصل. انا تاني بعث لي privé ب compte تاعك. يا خويا نبعث لك ماشي مشكل، تستاهل صدام حسين تستاهل. في هاد la page يا خويا، في هاد la page بعث لي في هاد la page باش نلقاك من بعد نجاوبك، نعطيك واش كاين ونتلاقاو وكيف نتلاقاو الوقت اللي نتلاقاو فيه، parce que الوقت بزاف ما عنديش ولا غالب. صدام حسين انا كي ندخل لاكاش live يولي l'ambiance. Et justement صدام حسين. مليح مليح l'ambiance. تستاهل يا خويا، على بالي انت ثاني تستاهل موحى. صدام حسين، الشيخ صدام حسين يا مانيش حلف في يدي. فتاة الحنونة هذه، فتاة الحنونة هذه دارت حالة. Bon ياسين يسماش كاهية، سلام واش يا خو، ça va والله bien. لوا روزي واش من فيزا سهلة في frère؟ والله يا خويا فيزا، les visas كامل كيف كيف يا خويا، عندك l'Europe كامل فيزا واحدة. واش نقول لك، الفيزا كندا الامريكان كيف كيف، صعاب كيف كيف، ما l'Europe كيف كيف. عندك les visas الاخرين الروس، هذوك ساهلين، la Corée la Chine هذوك ساهلين parce que على بالهم بلي الناس ما تروحش تما تحرق. عندك l'Europe صعيبة الله غالب، l'Europe كامل كيف كيف. خلاص ما تزعفش. ايه يا ما عجبتي الحنونة. يا صدام يا صدام هكاك اصدم برك معجب، ما يديروها لنا دوكا معجب. علاش مثلا ما تزوجناش با خويا وصاي خويا باش نزوجك انا يا سيدي؟ انا خويا الزواج غير انا déjà كيما قال واحد متزوج وحسن. اخويا شري دار بعد تزوج، شري دار بعد تزوج، كتشري دار ما شاء الله تكون عندك دار لهيه تتزوج normal، تجي تتزوج كيما تحب انت. هاو كاين فتاة الحنونة سيدي، ها ما تقري من البعيد برك بصح كبطاتك، تعرفك غير من البعيد بصح كبطاتك بدي صدام حسين. اخويا الله يبارك عينيها ما شاء الله، انا خايف برك نضربها بعين تاع شي طريحه اللي سبون داوي، بدات وليت تقول لي اعطيني فيزا وما فيزا. سلام mon frère، وين راك في البلاد؟ ها وراني في البلاد، الله راني بعيد. محمد محرز actuellement راني بعيد. محمد محرز ايه واش راك خويا موح؟ لاباس ان شاء الله تكون بخير. يا خويا واش درت فيها؟ واش درت فيها؟ راني في البلاد، لا راني في البلاد. واش درت فيها؟ واش درت فيها في امورك؟ كيف دفعت الفيزا ولا ما دفعتش؟ فتاة الحنونة حابة ديري معايا سيلفي؟ ديري ماذا بيك. donc نبكي، اي والله دوروها انا ولاد الحلال. على بالك موح خويا ملي نشفى العمري وانا داير وانا باير. لماذا انت باير؟ لان الفيزا ما خلاتكش تتزوج. إيه لو كان جات عندك الفيزا كان راك تزوجت. إيه مادام ما عندكش الفيزا ما تتزوجش، هذه هي. donc لازم انت دوك تطلق الفيزا باش تتزوج ومن بعد تحوس على الفيزا، هذه هي الحل تاعك الوحيد. ما كان لا تبكي عليا بشوية، هي واش راكي؟ bon منذ عام مازالت بايغ كيفي، بايغ كيفي. إيه حنون هذيك هي بايغ، البايغ هذيك هي. ديروا لنا عرس، ماذا بكم إلا ديروا عرس عرضونا برك في la page، نديروا live كبير ما شاء الله، ونجيبوا الكاطو ونجوكم عندكم بعد، تسمى نجوكم الولاية تاعكم، نديروا عرس كيف كيف و voyage de noces في برشلونة. عليا أنا، على l'agence محافظة، l'agence محافظة هي اللي تتكلف بكل الإجراءات، دار فيها piscine فيها كلش، يعني من عند l'agence هدية. تزوجوا برك يا صدام يا الفتاة الحنون، تزوجوا برك. زوجني موحى، خلاص هاك لقيت الفتاة الحنون، تزوجوا برك ولا voyage de noces في برشلونة عليا، la villa بال piscine بكلش عليا، على l'agence. الفتاة الحنونة ما يقول صح، اللي يسمع يقول صح، هي قيم. الفتاة الحنونة ديري la chaîne باه تتصوري الأخت الحنونة، أدي بنتونا صورونا غير حنونة. أنا مانيش صح مثلا، واش راني ندير هنا؟ كون راني مع راجلي. إيه راكي مع راجلك بصح à distance، مراكيش تسمى قريبة لي، راكي à distance برك. أنا نديرو l'affaire و ça y est، غير أنا بايرين بايرين. ما نديروش direct للدار. راك عقلت عليا يا خويا محرز، ما عقلش عليك ولا واش راه الوالد، واش راك انت، وكيفاش درت، كيفاش ما درتش، واش صرا عندك؟ طولت ما رجعتليش الخبر، مانيش عارف درك est-ce que فريتها ما فريتهاش، على باليش. bon الفتاة الحنون أماك أخويا محرز تدخل علينا في صدام حسين هذا بالفتاة الحنون دوخونا. كي راك يا محمد خويا، واش درت فيها؟ هيا قول لي يلا واش درت؟ الفتاة الحنون حابة تخطبيني، نقول لك ما درت والو، راني نستنى فيك. Justement دوك انت خي خطيفة درت وقيلا invitation ولا مش عارف انا عند السيد هذاك كيفاش، est-ce que صلحت لك ما صلحتلكش ما فهمتش. انا معروضين موح، يعني قلت لك عرس، راك عرس برك، l'agence هي اللي تتكلف سيدي. روح لبرشلونة سيدي، نذكروا لكم فيلا، نشوف لكم فيلا شابة نذكروها لكم وتفوتوا شهر عسل على الكيف، يقول جماعة الشرق على الكيف. ما كانش الوقت تخمام donc جاوبني يا محمد محرز. والله العظيم انا طولت شويه في الله غير كي جيت نحل l'agence تاعي صاروا لي شويه مشاكل، طولوا لي الكوارت شويه، donc ما عنديش بزاف من اللي فريتها، donc c'est pour ça. واش نقول لك، donc ان شاء الله راني هبطت البلاد parce que العيد راك تعرف، mais ان شاء الله باذن الله، باذن الله واش نقول لك، نقولوا باذن الله ديما بربي ان شاء الله، ان شاء الله راك في بالي ديما، والله راك في بالي. d'ailleurs الخطايف فاتت تخممت قلت واش راه ما طول ما رجعليش الخبر واش دار فيها. قلت نسقسي عليك بصح قلت خليه مادام ما عيطليش ما كونتاكتانيش sûrement مازال ما فراهش. ان شاء الله باذن الله تفرق. صبر لي شوية برك، زيد صبر لي شوية وزيد قول لي انت واش درت فيها ثاني، شو ما لقيت خيار، شو ما كاين، شو ما كانش. الفتاة الحنونة تصلي استخارة ونشاور. لا لا، دوك يقول له إذا عندك بورشا ويجيك direct يقبل direct بلا استخارة. وين فوت ال voyage de noces هذا؟ في برشلونة خويا، في برشلونة، في مدريد، في أليكونت، في وين تحب خو. خلات جري شاورهم العرس عند العرس عند صدام فتاة الحنون. روح privé. ايوه يعطيك الصحة، كفردها لهم الوا روزي، الوا روزي. روحوا privé يا خويا وقصروا تفريوها ان شاء الله. خلوا الناس اللي تحب تستفاد بالفيزا، راكم دوختوني. ايه خمر صدام حسين ما نقدرش. كاين ناس يبعثوا لي في ال privé اخويا روحوا ال live يبعث لي، ما كان ثاني نعاود خليني نخرج من ال live وندير privé. خلينا نحكيو في ال sérieux، ما ديتش راني الله حتى انا اللي درت لك وين انت نعيط لك اخويا نشوف. والله ما فهمت. عيط لي غدوه نشوف، عيط لي غدوه صباح ان شاء الله خويا محسن، عيط لي غدوه صباح ان شاء الله نحكي. انا غدوه صباح وحكي لي واش كاين واش ما كانش. غدوه صباح ان شاء الله عيط لي نحكي ونشوف واش كاين واش ما كانش. Bon على بالك كون نخرجو سمعت تحية. بدي الله يطلع. كون طلعتكم في زوج درتو ال live معايا ماشي خير، تحكوا مع بعضكم وخلاص. ندوروها درك من الهجرة إلى الزواج هكا باش خلاص. مش عارف أنا حصة الزواج ولا حصة. رانا نحكوا في ال sérieux وروحوا حكي معاها في ال privé. C'est trop. واش راح ندير درك أنا؟ والله العظيم باص حسين احنا فور يا حلو السيد sérieux. حنا sérieux كيما قال لك السيد، حنا نحكوا على الفيزا والهجرة. كاين ناس حابة تسقسي وبلاك نتوما مع سلام سلام يوسف جوزيف. لا يوسف جوزيف ثاني هذا من متابعين الصفحة قدم ثاني. يعني موحى واش كاين اخويا، واش كاين صدام محرز؟ الله خويا هنا نريح، انا راح نتزوج بها والله. يا محمد محرز غدوة ان شاء الله عيط لي في التليفون نحكي معاك. احكي لي واش درت واش ما درتش فيها ونشوفوا كيف نحكيو. هذه هي. يا ودي رانا حابين نديرو قصرة ونضحكو ونخرجو من يا الفتاة الحنون. حنونة، فتاة الحنون مش عارف. واش من جو الصامت ولا الجو ال sérieux، مفهمتش يا خويا. كل واحد و commentaire و. انا اني عند موح فيزا live نديرو راينا bof. Bonne nuit mon frère، demain نعيط لك. Merci d'accord خويا محمد الحاج. Bonne nuit خويا، غدوة ان شاء الله عيط لي ماشي مشكل. عيط لي قول لي واش درت فيه واش ما درتش فيه. هاكم روحت ونسيت. Bon شكون دوموندي؟ Bon خالد. Bon خالد autorisé. ها يا خالد فتاة الحنون وخالد. ها يا خالد اطلع، كاين خالد حاب يطلع معنا. راني رايحة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خالد الرزاق. أخبارك يا برنس؟ نعم. بقول لك يا برنس، انا من مصر وكنت عايز تأشيرة لبره. اهلا اخي من مصر، تأشيرة لبرا، عايز تأشيرة آه. لبرا. ايوه. ايه نعم. ها. يا اخويا واش تعمل في الحياة تاعك؟ ما نعرف انا، اعطيني معلومات هكا، ما نقدرش هكا نساعدك هكاك. عايز انا ما اصلا ما راني نبيع في الفيزات، ما راني نوعدك نقول لك كاينه فيزا ولا ما انت كاينش يعني. دلوقتي انت بتعمل تأشيرات لشنجل على ايه ظروفها؟ ما بعملش تأشيرة، اعطيك نقدر نعطيك معلومات ولا مثلا اي حاجة، حاجة على حاجة حابها، ولا انت تخدم، انت عامل ولا مش عامل، تقرا ما حضرتك منين؟ تقراش؟ أم؟ لا مش عامل، انا 32 سنة لي. نظام نعم. شو نظام خدمة غادي. خدمة غادي. ايه. لا ما بعملش عقود عمل، والو عقود عمل ما في عقود عمل. باحي بقى. تسلم يا ايوه غالي. لا حيت خويا. ماشي يا حبيبي. شكرا. رعاية الله. رعاية الله. ها يا سيدي المصري بهدلتونا معاها سيدي. هيا الهلالي هي هي كاش عام من رام حاب تروح أوروبا خويا، أنصحني واش ندير على وجه ربي. أنا على بالي واش حاب دير أخويا، أعطيني. هاك روحت لنا المصري يا صدام حسين، دخلتوا ليه انتم حب والمعشيق لفتوها له. يا أخي هشام، هشام جبة، هشام جبة، والله العظيم واش أعطيني يا أخويا واش تقدر دير واش ما تقدرش دير، واش تخدم واش ما تخدمش، تقرا ما تقراش، أعطيني معلومات باش نعرف واش ندير، باش نعرف كيف ننصحك. صدام حسين راك مداير لي الاخر هنا على بالك، انت والحنان هذه تاعك المحنونة تاعك. ميليسا، ميليسا. Bon, الله يا سيدي. شوف واحد لا نجي نضحك ونقصر ونديفولي ماني حاب والو. الله العظيم يا خويا ترى خلاص صاي يا خويا بصحتك ال défoulage، انت ثاني والحانونة هذيك ديفوليتو صاي، بصحكم تهربونا الكليو هكا يا بوه يا صدام حسين قلت. هرب لي ال client تو الحانونة تاعك، الله العظيم هربتونا ال client. فهمت انا. كاين كاش. صدام حسين موح، شوف قادر نطلعك live تاعك الميل ما طلع طلع موح، طلع طلع. احنا قال قلت موح، يا ربي نشوف موح نقرا موح. طلع طلع يا صدام، طلع طلع يا صدام. على بالي بلي انت حاجة خشينة، باين déjà كي شفتك في ال live عرفت بلي حاجة خشينة، الله يبارك ما شاء الله. واش نقول لك، donc انت دير، تقدر دير اللي تقدر ديرها ديرها، خلي الناس تستفاد. ممكن بالك نعاون شي ناس يروحوا الخارج. نطلعك ال live، طلع طلع ال live، طلع طلع ال live، خلينا ندوروها ضحك. طلاق طلاق برك كاش ما كانش. ايه نحكي على الكباش، كاش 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 شباش الكباش فيها les comptes كاين غير هما. donc اذا تغسل الدوارة كاينة ميليسي، اذا ما تغسليش ما كانش. هيا الشيء بوراهم حاجة، شنو هذا بوراهم؟ هيا الشيء بوراهم، شو بوراهم؟ قنصل. كيف نضمن؟ إقامة بولونيا، إيش المعلومة؟ إيه إقامة بولونيا أخي قلت لك، يعني هضرت عليها. إقامة بولونيا، إقامة بولونيا، العظيم الناس تهضر هنا. شكون حاب يطلع؟ هذا نزبديه. اسبانيا يا دلالي، ويه اسبانيا. بارطاجيتك ال live، ايه بصحتك. merci merci خويا صدام حسين، merci merci beaucoup. نخلف عليك في العرس ان شاء الله. انا قلت لك مرحبا بك في برشلونة، فتاة الحانون، نديرو عرس نزوجوكم ان شاء الله، تفوتو voyage de noces. عندنا les services هايلين شابين، طوموبيلات تحب نزيدو لك طوموبيل، نعطوك الدور كيما تحب. قلت لك الفيزا نعطيها لك، دوك طلق الفيزا وتزوج الحنونة. وين عندكم؟ واش وين عندنا؟ واش عندكم؟ وين عندكم؟ تدي طرح سؤال، كيما قال لك، طرح سؤال تاعك تطرحه direct طويل عريض détaillé. وين عندكم؟ عندنا partout خويا، عندنا agence immobilière في اليكونت، ونخدمو bon نخدمو les environs بزاف، برشلونة، فالونس، بينيدورم، نخدمو les appartements قريب لمدريد، يعني même في مدريد عندنا كاين نبيعو les terrains agricoles، des locaux، اللي تحبها اخويا، اللي تحبها انت برك، واش تحب demander برك وتجيك الفيزا ان شاء الله. ها زوجني نزوجك تاني انت يا ميليسا، خلاص اعطينا ال CV تاعك ونشوفوا لك شعريت ان شاء الله، هكا ان شاء الله كل مكتوبك عندنا في اسبانيا، تخلص عليك مال في اسبانيا كما يخلص علينا هنا. انتم راح تدوني فوت les vacances تاع شهر العسل، نحب نفوتهم في المالديف. يا حسرة انت درك كيما قال له الاخر، اطلع درجة درجة، تطلع لاسبانيا، من اسبانيا طلع الفوق لفرنسا، من فرنسا طلع لبلجيك، ل Pays-Bas، من بعد دور على droite، l'Autriche ومشي طالع direct المالديف. لازم تكون عندك خطوة كبيرة، عندك خطوتك صغيرة. بالعقل برك يا خويا صدقتني، بالعقل. يلا جماعة عطونا كاش des questions اللي حاب يسقسي ولا خلاص راكم تفرجوا الفيلم تاع صدام حسين والحنونة هذه. هيا نتاع اسبانيا ما يعجبنيش يا حسن الهوا تاع اسبانيا ما يعجبكش يا خويا، ما تشمش الهوا، روح برك شوف بعينيك الهوا، نعطوك الاكسجين، ندي الاكسجين من الجزائر ولا نجيبوك تاع المالديف سيدي نشارجيوه لك في القرع وروح ودي. هاي جاتك ميليسا، راحت الحنونة جات ميليسا، تجيب رجع. كاين غير نخل في اسبانيا ماشي غير الهندي، كاين الهندي والموسم العندي. bon ال live مادام خلاص، كما قالوا على الهجرة ندوروها قصرة وخلاص، حتى مشكل. راه قاعدين نقصروا. موح كاين الهندي في اسبانيا، كاين الهندي والموسم العندي. هو ما نعرفهاش بيسان. هو هذاك تعرفها ما تخافش، هي تعرفك من القريب ماشي من البعيد، ميليسا تعرفك من القريب ماشي من البعيد. ميليسا يا قصرة ما خليك من الهجرة. والله يا خويا ماشي قضية، أنا مجهول واحد ما يعرفني، مش قضية نقصر وما نقصرش. أنا درت ال live باش الناس نجاوبهم، donc مادام الناس ما تسقسي نقصر وخلاص، ما عندي حتى مشكل. كان الناس كنت حاب نجاوبهم، هما ما يحبوش يسقسيونا. درك ما نعرف، درك انا جاب لي ربي هذه الحنونه هذه والاخرين جبتهم انت باش شغل كيما les Romains يجيب لك العدو ويجيب لك من بعد هو اللي من بعد هو ينحي لك العدو هذاك. هاك جبت لنا الحنونه بعد راحت الحنونه. انت منين موح؟ انا منين؟ والله انا مخلط اخويا، انا انسان مخلط، زايد في بلاصة، متربي في بلاصة، قاري في بلاصة، ونخدم في بلاصة، تما راني mélange. اما ما تجبدني على حساب هضرتي تعرفني منين. ها يا سيدي صدام حسين، انا ما حبي حتى واحد، انا ما لا انت ماشي جبتهمش، يعني جبتهم اتيريتهم الاخرى تاعك، لا، القصرة تاعك يا خويا. انت حلو تعطيري وش بيك؟ انت تخطف كيما قال الاخر، تخطف العسل من البقلاوة. هدرت شو باه نعرفك، هدرت شو. قال لك يا خويا يوم الصباح وانا نهضر من الصباح، من اللي بديت ال live عندي جوج سوايع من اللي بديت ال live وانا نهضر، مازال ما عرفتش منين. ها يا حلو برد يا عطشان، موحى ديما عطشان. يا حلو برد يا عطشان، موحى ديما عطشان. يا حلو برد يا عطشان، موحى ديما عطشان. ها جانا واحد سيدي حاب يسقسي. لا محمد المهدي، صح اخونا. هي حلو برد يا عطشان. تفضل خويا محمد المهدي، تفضل سقسي برك، ما ديرش علينا حنا نقصروا، خلصنا من الهجرة، بصح سقسي إذا كان عندك على هجرة ولا اسبانيا ولا ايطاليا ولا. خنشلي يا يما 40 خنشلة. قريب لقيتني على بالك. ثم باتنا 05 40 هم قراب بعضها. على بالي يا على بالي يا صدام. وانا منين؟ يا انا ما سمعتكش، هضرت بزاف، هضرت شوية برك. صح باين عليك من الشرق. شوف صدام حسين، صدام حسين. ها نعاود نطلع على صدام حسين. موحى انا منين؟ عندك تليفون تاعك نحيا برك. قول موحى. انا منين موحى؟ انت باين من الشرق. منين exact؟ صح، منين exact؟ مازال خلي نزيد نسمع شوية ونقول. صح معليش، انا واش حبيت نحكي لك موحى. راح برك، احكي لي. انا واش حبيت نحكي لك؟ احكي لي على الفيزا. واش تحكي لي؟ انت تحكي لي غير على الفيزا. واش نقول لك ما خويا، اذا كتحتاج فيزا نبيع لك خويا موح. يقول لي نبيع الفيزا. مثلا. دوكا نشوف العرب هذو باش تحكي لهم انت وتعطي لهم des infos، ما فيهمش الخير على بالك. واحد ما يبارطاجي لك ال live، واحد ما يعاونك، واحد ما يديك l'ambiance. soit كي تجيب live، انت تجيب live طول راح تبدا تحكي فيه وتحكي فيه sérieux، كيف اصنع الفيزا وكيف اذهب الى اسبانيا وهل اذهب عن طريق البحر او عن الطائرة، ما على باليش انا. بالك شغل تتعب معاهم العرب، فهمت؟ هي المرة ديال ال live اخويا، يقول لهم par exemple live خاص بالزواج، ديما live par exemple. live خاص بال كش حاجة، فهمت؟ ايوا دوكا انت كنت تقعد هكذا تبدا تهضر برك على الهجرة وما على باليش شنو، بالك الناس الكل يحبوا يهجروا، فهمت؟ الناس الكل تحب تهاجر، الناس الكل تحب dépla عندنا غير كسرة في راسك، فهمت؟ ما خلينا منها يعني نتزوجوا اخويا، خلينا نقصروا، خلينا نزهاو، خلينا اخويا نغنيو، نحكي لك حكايتي، خلاص. نحكي لك حكايتك. احكي لي احكي لي احكي لي، انت مليح الحكاية والله. احكي احكي يا صدام حسين، احكي يا صدام. نحكي لك à condition ها. وتجيب لي فيزا بطلة. ماشي قلت، ماشي قلت قلت لي درك نبيع لك الفيزا، درك نجيب لك انا الفيزا، لا فهم روحك. ما تفهمش غير امور، خليها على ربي وخلاص. خلاص ما انا راني مخليها. لا سيدي خلاص، احكي لي اذا تحب تحكي لي، اذا ما تحبش معليش ماشي مشكل. ما تكون في خصها. ايوا تكون في خنشلة هي. تكون جيت وين مريض ولا صباح ولا انا زايش ماشي بولفريش. ايه قايس فيش ولا بالفريش دخانة. ايه. قايس انا فيش ذاك كله. بولفريش ولا في ششار ولا في بابال ولا في عين زربوع ولا وين. إيه الله يبارك يا خويا، راك تعرف خنشلة مليح، انت خنشلي باين عليك، هضرة تاعك ولا تكون خنشلي. في نسيغة، ولا تكون في نسيغة ولا وين. ايوا انت راك تعرف خنشلة مليح وراك خنشلي. معليش خنشلي. انا خنشلي ولا les frontières تاع خنشلة، المهم عندك les عرق ثم. frontières، les frontières ايه، شغل les frontières تاع ايوا خنشلة، شغل كي تسمى frontière، شغل تحس روحك شغل راك في الالمان وراك par exemple في فرنسا ولا عايش في ستراسبورغ وراك في les frontières تاع الالمان. هذيك هي حاجة مليحة frontière تاع خنشلة يا خويا يا خويا. يا خويا يا خويا. انا حرقت مرة الخنشله. ايه لا يحكموا كنت لي في les فاتح frontières. حكوك les frontières ouest ولا est؟ في ال ouest ولا ouest النور. est ولا اي خلاص. حكموني في ال Western Union وبعد رجعوني ل MoneyGram. ما يا سيدي. Bon مش دشي باثن. انت باتنا. هاي هاي واحدة فيهم، يا باتنا يا خنشلة، انت باين. Bon les origines تاعي من les origines تاعي من الالمان، قصدي من برقدة. برقدة تعرفها؟ الالماني نعرفها. اي اي. شفت حنا les spanateurs قتل اخو، les spanateurs قتل. شو دوكا capable دوكا غدوة الصباح نروح نديماري l'Espagne، نروح نتقهوى في l'Espagne ونجي. يا لا بالي كي تعود تهضر انت، لا بالي. فهمت؟ هي لازم تطيح خشين، فهمت؟ الصباح اللي نسمع فيك راك طايح، ماشي غير خشين، راك طايح اكثر من خشين. يخلي خير هضره بعد العام وحدي. Normal اخويا، ما درنا والو. واه ماكش متزوج معاه؟ كيفاه؟ ما لقيتش المرأة. او ها كيفاه؟ انت كامل عايش في الغربة ولا باس بيك وعندك les agences هنا في الغربة ولا في البلاد ولا باس بيك ماديا، ولا باين بلي عندك الدراهم على حساب الكلاش تاعك، باين بلي عندك الدراهم على حساب الحياة. كيفاه؟ كيفاه؟ راك تعرف اسيدي. ها صحيح خو. عندك دراهم ما شاء الله. تفيض الامور. اخويا راح نرقد درك. مازال حال مور. مازال حال، قصر معاك وراني قاعد وراه مشكل. تسمى نتلاقاو مهم، لا تفوت عليا تجي هنا لباتنا ولا تفوت عليا. يا خويا فوت عليك وراه مشكل. ولا ارواح مرحبا بك اخويا، العيد عيد، ارواح تعيد معنا اخويا، ما كاش كاع problème. مشيت كيف شنو مازال؟ مازال والله واش تسنى؟ ولا نشري الكبش اخويا، لمن نشريه؟ كاش. ما تسمى تعيش وحدك. وكيفاه؟ نشري الكبش نروحي. تسمى تعيش وحدك، ما عندك حتى واحد. ما عندي حتى واحد. Oh dommage. ما نروح فوت من العيد اخويا en famille هنا والله غير في الشباب. يا خويا نجو، راه مشكل مادام عرفتني تنجي صدام حسين نجي. اه الله واه. نجي. والله مرحبا بك يا صاحبي، ماني في درجة تبقى في البال حبيبي. انا نعرف بزاف من الناس من خنشلة، نعرف بزاف، عندي بزاف صحابي من خنشلة. la famille زيدي، نعرف la famille مرداسي، نعرف la famille الاخر سميني مرداسي، نعرف la famille بوطبة، بوغرارة، دغاي، نعرف بزاف. على بالي عندك صحابك باين هذه دوك مادام. ماشي عندي بزاف صحابي من خنشلة، surtout يسكنوا في ماريتو. يا خويا ماريتو بوجلبانة. ماريتو بوجلبانة، يا ثم كاين جي خنشلة عندي صاحبي هذاك واسمه وليد صناوس، واحد حبيبي ثم واسمه وليد صناوس، كتكون تسمع به ثم. ايه وراك تعرف العقلية خويا، l'essentiel حبيبي. اذا كان عندك هنا agence اخويا نجي نزورك اخويا، ولا كيما تشري. اخويا مرحبا بك. فيزا عندك agence ولا تقدر تفيدني ولا؟ تقدر تفيدني ولا ما تقدرش تفيدني من الاخر؟ نقدر. تقدر تفيدني ولا ما تقدرش تفيدني؟ نفيدك في واش نفيدك، في واش ما نفيدكش؟ في الفيزا اخويا من الاخر. الفيزا هذا كيف نفيدك؟ خلي نحوس على الخيط اخويا نفيدك يا سيدي، والله مشكل. واش من خيط؟ تاع الفيزا. انا واحد انت دوكا انت بالك راك انسان غريب، على بالك راك تهضر على الفيزا ولا بالك بكلش وتقول لي الخيط، انت هو الخيط. ها كيف هي justement كيف انت دوك انت اللي مدوخني. انت ماشي خيط، انت على بالك انت حبل. câble câble. كابل اخويا، اي والله باين لاباس بك، اما باين على هضرتك ولا confiance اللي راهي فيك وتهضر بثقه وكلش، باين بلي عندك خيوط كبار انت. اخويا بالعقل برك، اللي يسمع له المنجل ثاني يجي يحشن الخيوط هذا كله يروح. انت عندك املاك في الاخر، ما عندكش انا في الجزائر، انت عندك الاملاك في اسبانيا. ايه. ايه هذيك هي. عندك ما على باليش agence في اسبان، عندك الديار تبيع فيها، ما على باليش انا عندك طوموبيلات، راح تفوتني نفوت شهر البصل ولا شهر العسل. ايوا شهر البصل. وعندك طوموبيلات اللي واحد تجيب لي طوموبيل بالشوفير، ما على باليش انا. كيفاش؟ ايه مو حبيبي لازم تشوف لنا حل وصايب. المهم فيزا وخلاص. لا لا لا، المهم فيزا حتى لو كان، اسمع، فيزا حتى لو كان تشيك. تشيك، ايه تشيك. تشيك مليحة بزاف على بالك. Fort كاع. ايه انا تعرف انا نحب السياحة ونحب نروح نشوف ميسي، توحشتو. ميسي في تشيك، ما تلقاش ميسي في تشيك. لا في اسبان، ثم جوية اسبان راك تعرف. انا قلت بالك رايح لتشيك، c'est pour ça راك. Non، عندي ثاني صحابي تما في الطاليان، جماعة كامورا. يا خلاص يا خويا عندك صحابك partout، انت اخويا روح لي وين تروح راك عايش على بالي. والله معاك partout. بصح صحابك هذو كل على ما داوكش، والله يدوخ. والله ماشي قضية ما داونيش، ولا كل واحد ولا situation تاعو، باش يديك هو هذاك الانسان هذا دا فيزا وطلع وما عندوش بزاف من يطلع، بسم الله، ومازال حتى ما لقاش la situation تاعو، كيفاش يعاون الانسان هذا؟ وانا جاب الفيزا. جاب الفيزا ربي يعاونك، بصح كيفاش يعاونك؟ هو راه دار فيزا، خدم دار فيزا، عطاوه زهر، كيفاش راه يعاونك هو؟ هو مش راهي طلع زهر، هو دار فيزا، dossier تاع فيزا، عطاوه الفيزا، طلع راح خلاص السلام عليكم. كل واحد كيفاش خلصت عليه، واحد خلصت عليه ب des papiers، واحد مازال ما دارش les papiers، كل واحد ولا situation تاعو. هي المهم راني غلط. يا مالكش غلط يا خويا، لا غلط. خلاص من انت، المهم هذا هو، هذه هي la page تاعك. اخويا هذه هي la page تاعي، كيما كاين سقسي عليا انا. لا بزاف، كل يوم، ماشي كل يوم، لا ماشي دوك تحب كل يوم نديرو كل يوم. خويا انا نحب كل يوم، ايه مش مشكل. يا خويا اذا كان تجيب لي الغاشي نضحكوا ونقصروا ندير لك كل يوم. خسر عليك نجيب لك اخويا الغاشي، غير هو والله غير نجيب لك بس. يا خلاص. Partager، كان عندي بزاف les groupes. ها يا خلاص اسيدي ماشي مشكل، نديرو live نقصروا والله نضحكوا. Partager live. ايه هيا دير خلاص. sujet par exemple، خلينا من قضية الهجرة هذه، دير par exemple sujet هكذا مثلا على الزواج، مثلا على sujet ات en général، sujet ات اجتماعيه، فهمني؟ والله مثلا تزوجنا هكا مثلا إيه، مراد الزواج تزوجنا الزواج مليح. ايه الزواج زوجنا. غدوة نحكيو على الزواج، هاي غدوة نحكيو على يا خويا الزواج. صاي غدوه دير live اخويا في الشباب، دوك نجيب les clients، نجيب لك ال client ات، نجيب لك الفراشات، نجيب لك خلاص هيا bien. العصافير. المهم غدوة شوف نقلبوها حديقة حيوانات خو من الاخر. خلاص هاي مش problème، من الاخر كما قلت نقلبوها حديقة مش الحيوانات. نقلبوها جنة، نقلبوها جنة بإذن ايوا الله. حديقة هيا العصافير موح. les oiseaux غدوة هيا خويا غدوة les تهلا. oiseaux خويا موح، ما نفتخر ان شاء الله تهلا في حبيبي، و ça fait plaisir والله ça fait plaisir ونشكرك ميرسي خويا، بارك على الله كل شيء. فيك. موح خويا، السلام ميرسي عليكم. خويا، السلام ورحمة الله. صح خويا صح. هيا بلا مع صدام حسين نقفلوا ال live تاعنا اليوم. هيا كل واحد تصبحوا على خير، وان شاء الله راح نديروا live على الزواج ان شاء الله باذن الله. الى ما.